لو تفتكر معايا كده عزيزي المشاهد ان احنا وقفنا في الجزء الاول عند رئيسة القسم كيم وهي بتطارد المجرم جي اللي بقالها 25 سنة مستنية تقبض عليه، ولكن للاسف بنسمع صوت ضرب نار فما بنعرفش مين اللي مات. تعالوا بينا بقى نشوف ايه اللي حصل. في الوقت ده بنشوف هان وصل للمكان اللي سمع منه ضرب النار وشاف بقعة دم كبيرة فبيظهر عليه علامات الضيق والغضب. في نفس الوقت كانغ بتسمع صوت ضربات قلبها، طبعا بنفهم انها بدأت تحبه وتتعلق بيه. بعدها بنشوف كانغ قاعدة مع جيرانها اللي بيتكلموا عن رئيسة القسم وانهم قلقانين عليها، وفي طفل ابن جارتها بيقولوا انه خايف على السيدة كانغ، ودي بتكون السيدة المعجبة بماندو مساعد كانغ ودايما بتروح له الكنيسة كل يوم خصوصا بالليل. فالطفل بيقولوا انه خايف عليها تموت وبنعرف ان اسم الطفل ده مين. في الوقت ده بتشكره كانغ على خوفه عليها. بعدها بتوجه كانغ كلامها لكانغ وبتقول لها خلي بالك لان انت شغلك بيكون طول اليوم وبترجعي متاخر. وفي الوقت ده بتكون كانغ سرحانه. وهنا بنروح لاسم الشرطه وهم بيحاولوا يجمعوا اكبر ادله عن اختفاء رئيسة القسم كيم وبيحللوا الدم في الطب الشرعي علشان يعرفوا هو المين. وبيطلب المسؤول من الفريق انهم يريحوا شويه، فدوم بيتعصب وبيبدا يعترض على قرار المسؤول. فبيرد المسؤول وبيحاول يبرر قراره وبيقول لهم انتوا مش شايفين حالتكم عامله ازاي، فلازم ما تعملوش حاجه الا لما نشوف حصل ايه مع كيم واحتمال يكون في حد غيرها. في الوقت ده هم بيتضايقوا قوي وخصوصا هان اللي بيعترض لكن المسؤول بيوقفه. وهنا بنشوف هان في بيت كيم اللي بتكون بنتها داي بتعيط. في الوقت ده بيحاول هان انه يهون عليها بس بتقول له انه يسرع شويه ويلاقيها، فبيقول لها ما تقلقيش هترجع قريب. بعدها هان بيتكلم مع زوجها اللي بيديلها ظرف فيه معلومات كتيره عن جي اللي هو القاتل المتسلسل، والمعلومات دي جمعتها من زمان لانها كانت شاكه انه هيرجع تاني. في الوقت ده بيرجع هان للبيت وفي نفس الوقت بتخرج كانغ من شقتها وبتساله لو المحققه كيم ظهرت، فبيقول لها لا بس انا متاكد انها هترجع قريب. وفي الوقت ده هو بيسيبها وبيدخل شقته. بعدها بنشوف كانغ في مكتبها وفي الوقت ده هي بتقرر انها تفتح المرايه وتكتب اسم كيم. طبعا عزيزي المشاهد لو تفتكر معايا كده احنا عارفين سر المرايه، ولو نسيت افكرك المرايه بتكتب عليها اسم الشخص اللي عاوزه تعرف هو بيعمل ايه او حصل له ايه بالظبط، لكن في اخر لحظه بتغير رايها وبتقفلها وبتقول ان هان قال انه هيرجع قريب. في الوقت ده هي بتبدا تفكر فيه وبتسال نفسها هل يا ترى هو اكل؟ طب نام كويس. وهنا هي بتفكر تبعت له لكن هان بيوفر عليها حيرتها وبيبعت لها رساله انها تروح له مكان هيقابلوا فيه شخص هناك. في الاول هي بترفض بحجه يعني انها تتقل عليه، بس بيقول لها ان ده حد هيشهد تبع الضحيه في القضيه الاخيره. فبعد كده بتوافق على طلبه وهنا بيروحوا يقابلوا الشخص ده اللي بيعرفهم ان بنت الضحيه مريضه سرطان وبتاخد علاج وجلسات كيماوي والتامين ما كانش بيكفي علشان كده كان محتاج فلوس، بس هو ما كانش بيلعب قمار وان دي قصه مالفها الرئيس التنفيذي. في الوقت ده بيطلب منه هان انه يقول الكلام ده في المحكمه، فبيرد عليه الشخص وبيقول له انه كده كده كان هيسيب الشغل ده ويدور على شغل في مكان تاني علشان كده وافق انه يشهد بكلامه. وتاني يوم في المحكمه بيتاخر الشاهد لكن كانغ بتستنى مع ان ده مش من عاداتها على عكس اللي كانت بتعمله في القضايا التانيه اصلا. وفي الوقت ده بيجي الشاهد اللي بيغير كل كلامه وبيكون صدمه لهان، لكن كانغ بتضحك باستهزاء لانها فهمت اللي فيها. في الوقت ده بتتاجل المحاكمه اليوم تاني وبعدها بيطلع الشاهد بسرعه فبيخرج وراه هان وبيحاول يفهم منه ليه قال كده في المحكمه على عكس كلامهم وانه غير شهادته. فبيعتذر له الشخص ده وبيقول له انه كان مجبور على كده. في الوقت ده بيفهم هان اللي حصل. بعدها بنشوف كانغ بتتعشى مع اللي كان خاطبها هو وابوه وما بتكونش طايقاهم الحقيقه، وبيكون ضمن المعزومين عضو البرلمان اللي تلاعب في اوراق الضحيه وقالوا انه بيلعب قمار ورشا المحامي علشان يقول كده كمان. وبتبدا كانغ تستدرجه في الكلام علشان تفهم منه هو عمل ايه بالظبط. وبعد ما بتخلص العزومه بتكون كانغ في السوبر ماركت اللي بتشتغل فيها المساعده بتاعتها. فالمساعده بتقول لها انا عرفت الناجي الوحيد للقاتل المتسلسل جي. فكانغ بتقول لها مين؟ فبترد عليها وبتقول لها ده واحد انت تعرفيه كويس. وهنا هي بتدي لها ظرف فبتفتحه وبيكون مكتوب فيه بيانات وبيطلع ان الطفل اسمه هان اللي هو حاليا الضابط، وبتعرف انه فقد ابوه وامه واخوه. في الوقت ده بتسالها المساعده هو انت زعلانه؟ فبترد وبتقول لها لا بالعكس انا مبسوطه جدا. وهنا بيبان على وشها علامات الريبه والقلق. وفي الوقت ده بنشوف هان قاعد مع زمايله وبيعرفهم انهم لازم يحموا ويراقبوا تشوي علشان ما يحصلش فيه نفس اللي حصل للمجرمين اللي قبله. فبيرد عليه زميله وبيقول له انت عاوزنا نحمي المجرم ده واحنا لسه مش عارفين نلاقي المحققه كيم. فبيرد عليه هان وبيقول له ان ده من واجبنا علشان ما يكونش في ضحيه جديده. بعدها بنشوف هان واقف بيتكلم مع كانغ وبيقول لها بذلي جهدك علشان المجرم تشوي ياخد جزاته. وتاني يوم في المحكمه كانغ بتحكم على تشوي بسنه سجن وسنتين مراقبه و40 ساعه شغل، وللاسف ده بيكون حكم غير عادل بالمره لانه تسبب في قتل ضحيه ملهاش ذنب، لدرجه ان كل اللي في المحكمه بيتكلم ومش بيكون عاجبه الحكم بتاعها. حتى تشوي بيضحك بسخريه وبيبان عليه علامات الاستهزاء وكانه فاز وكان عارف ان ده اللي هيحصل. اما هان بيكون برضه عارف ان ده اللي هيحصل وعارف نهايه تشوي كويس هتكون عامله ازاي، فمش مستغرب. لو تفتكر كده عزيزي المشاهد انه طلب من زمايله ان تشوي يفضل تحت المراقبه، وكمان قال لزميله ان احنا مش عاوزين ضحايا جديده، وده لانه عارف اللي كانغ هتعمله علشان كده قال ده. في الوقت ده بترجع كانغ لمكتبها وبتفتكر نظره هان ليها وبتسال نفسها هو ليه كان بيبص بالطريقه دي. في الوقت ده بيدخل عليها المساعد ماندو وبيقول لها ان في
تعليقات سلبيه عليها بسبب حكمها الاخير، وبيسالها انت مش زعلانه او متضايقه من كلامهم؟ فبتقول له ومن امتى يعني الناس مش بتنتقد؟ سواء عملت خير او شر هتلاقي دايما في انتقاد. الصراحه معاها خيرا تعمل شرا تلقى. في الوقت ده هي بتسال عن بنت الضحيه يوجي، فبيقول لها حالتها حرجه وفي المستشفى. في الوقت ده هو بيسالها هو انت قلقانه عليها؟ فبترد وبتقول له لا، وانا مالي، مش انا السبب في ده. بعدها بنشوف في المستشفى حاله يوجي، ودي بتكون بنت الضحيه وحالتها حرجه جدا لانها مريضه سرطان ووقفت العلاج من فتره كبيره. فالدكتوره بتعرف الام انها تكون جاهزه لاي حاجه. دلوقتي انت هتقول لي عزيزي المشاهد طب واحنا مالنا؟ هقول لك اصبر بس وهتعرف اهميتها بعدين، ركز بقى معايا في اللي جاي. وفجاه بتفوق البنت وبتظهر ان علاماتها الحيويه طبيعيه جدا، والدكتوره بتتفاجئ اصلا. وفي الوقت ده بنعرف ان الدكتوره هي الملاك وانها انقذت يوجي، ودي معجزه. في الوقت ده بنشوف هان وهو راح يزور تشوي في السجن، فبيرد عليه تشوي وبيقول له بانه محاكمته خلصت. فبيقول له هان انا من واجب حمايتك في حاله يعني حصل حاجه كده ولا كده. فبيرد عليه تشوي وبيقول له مفيش حاجه هتحصل وتقدر تمشي دلوقتي، وحتى لو في حد هاجمني انا اللي في الاخر هكسب. في الوقت ده بيرجع هان للاسم وبيقول لزمايله ان تشوي رافض الحمايه وانا اعتقد ان في خطر عليه. فزميله بيرد عليه وبيقول له ده ما يعرفش ايه اللي هيحصل له، ده هيتزف زفه الانجليزي في العشه ما تقلقش. فزميله دون بيقول له اننا لازم نشوف الخطه البديله بس ما بنعرفش عباره عن ايه حاليا. وهنا بنشوف كانغ بتجهز علشان تزفه زفه ما حصلتش، وبتكتب اسم تشوي على المرايه علشان تعرف بيعمل ايه دلوقتي. فبيكون بيدعي وبيشكر ربنا انه حماه وانه معاه ثروه كبيره وصحه مقارنه يعني بالناس التانيه. بعدها بتجيله مكالمه وبيكون صوت بنت وبتقول له انت معتقد يعني انك لما تصلي كده الناس مش هتعرف انك قاتل؟ وبتكمل وبتقول له انت قتلت واستاجرت ناس تضربه وتعلقه في شجره وان عندها دليل يثبت جريمته. في الوقت ده بيتصدم تشوي وبيقول لها انت مين؟ فبتضحك وبتقول له لو انت فضولي وعاوز تعرف عرفت ازاي تعالى الملاهي قريبه من منطقه الجولف بتاعتك، وبتعرفه انه يجي لوحده والا هتنشر المعلومات دي على الانترنت. في الوقت ده هو بيتصدم وبيسال المساعد بتاعه لو كان لسه الضباط بره، فبيرد عليه وبيقول له انهم موجودين. بعدها بتكون كانغ لسه في شقتها وما خرجتش، فبيخبط عليها هان وبيطلب انهم يتكلموا. وهنا بيسالها هان وبيقول لها قولي لي الحقيقه، انا عارف انك هتقتلي تشوي، انا مش عايزك تعملي كده ومش عاوز برضه اقبض عليكي، ودي الفرصه الاخيره اللي بقدمها لك. فبتقول له وليه ما تكونش صادق معايا انت وتقول لي ايه رايك في القاتل المتسلسل جي ومين اللي قتل عيلتك بوحشيه؟ ما عندكش فضول انك تلاقيه وتقتله؟ فبيرد عليها وبيقول لها انه اكيد عاوز يلاقيه لكن في نفس الوقت هياخد جزاؤه بالقانون. فبتقول له الافضل انك تساعدني مش تطاردني، وانه يدفع جزات اللي عمله لان القانون مش هيقدر يعمل كده. فبيرد عليها وبيقول لها انا ظابط ما اقدرش اعمل كده. فبتضحك كده بسخريه وبتقول له انا اديتك فرصه وانت رفضتها. وفي الوقت ده بتكون رايحه تمشي بس هو بيحضنها وهي بتستغرب، والله انا كمان بستغرب زيكم كده. في الوقت ده هي بتزقه وبتقول له احمد ربنا ان ما ضربتكش بالقلم واعتبر دي هديه وداع. وفي الوقت ده بيوصل تشوي للملاهي وبيطلع عليه ماندو وهو متنكر وبيكلمه بصوت بنت. بعدها بتخدره مساعده كانغ، وهنا بيفوق تشوي بيلاقي نفسه مربوط في كرسي وفي منطقه جولف وبتكون قدامه كانغ. فبتبدا تسدد ضربات كره عليه لكنها بتكون متعمده في الاول انها ما تجيش عليه علشان توتره وتخوفه اكتر. بعدها بتضربه ضربات بتيجي عليه وبتقول له انت اكيد بتسال نفسك انت بتعمل ايه هنا وليه بعمل معاك كده. بعدها بيشيل ماندو اللزق من على بقه وبيبدا يتكلم تشوي بزعيق وخوف وبيقول لها انت بتعملي كده ليه؟ فبتقول له انا قلت لك ما تسالش وبتضربه. فهنا هو بيغمى عليه. بعدها بتضربه علشان يفوق وفعلا بيفوق. بعدها بياخدوه المساعدين بتوعها للغابه وبيخنقوه وبيحطوه في صندوق. طبعا كل ده عزيزي المشاهد علشان يحس بمعاناه الضحيه اللي قتلها. في الوقت ده هو بيفوق وبيلاقي نفسه في الصندوق وبيبدا يعيط لحد ما بيقدر يفتح الصندوق، ولما بيطلع بيلاقي نفسه في الملاهي مره تانية. ومن هنا بقى عزيزي المشاهد كل اللي فات حماده واللي جاي حماده تاني خالص. وهنا هو بيسالها انت عملت فيا ايه؟ فبترد عليه وبتقول له دلوقتي بتبدا محاكمتك الحقيقيه، هل انت بتعترف انك تشوي وقتلت ووني تشا؟ بيقول لها ايه الهزار ده؟ فبتضحك بسخريه وبتبدا المحاكمه بانها بتوهمه ان في وحوش بتجري وراه وبيجري منهم، فبيستخبى في صندوق تذاكر وبيراقب المكان. هوب دبل كيك كده بيجي له وحش في وشه. على النعمه انت اتخضيت، ما تتكسفش عزيزي المشاهد انا اتخضيت زيك بالظبط. في الوقت ده بيقدر انه يخرج ويهرب منه تاني، فبيقول لها انت بتعملي معايا كده ليه؟ وهنا بيحس نفسه في لعبه تانية وبيبدا يتفاجئ انها معاه في نفس اللعبه. ومن هنا بقى بتبدا الزفه اللي بجد، بتبدا تضربه ضرب يموت. وهنا بيحاول ينادي على حد يساعده وبيقول لها انا كنت غلطان سامحيني. فبتقول له عملت ايه غلط؟ فبيقول لها قتلت ووني تشا واجرت ناس تخطفه وتضربه. فبتقول له انت ندمان على اللي عملته وطلبت السماح. فبيقول لها انا تبت. بعدها بتخنجره بخنجرها بقى، ما احنا عرفنا اللي فيها، وبتوسمه على جبينه وبترميه على الارض. ركز بقى عزيزي المشاهد في اللي جاي ده علشان هتتصدم، ما انا مش هتفاجئ لوحدي، كلنا اسره مع بعضينا. في الوقت ده بتلاقي ان هان كان بيصورها طول الوقت ده وبيقول لها علشان كده قتلتيهم كلهم. فبتقول له انت ايه اللي جابك هنا؟ فبتفتكر لما حضنها وحط جهاز تتبع على كتفها علشان كده استغربت، واحنا استغربنا معاها لو تفتكر عزيزي المشاهد. ولما وصل للمكان شافها وبدأ يصورها
لها. بعدها بتطلب منه التليفون بتاعه لكنه بيرفض وبيرش على اخبار بس ما بنكونش عارفين ده ايه. في الوقت ده هي بتساله وبتقول له ايه ده انت عرفت ازاي، وهنا هي قصدها على الغبار. في الوقت ده بيفتكر هان لما كان مع ماندو المساعد بتاعها في الكنيسه وعرف منه انه مسحوق الكبريت بيقدر يوقف اللي عندهم قدرات خارقه لمده ساعتين ما يعرفوش يتحركوا. وفي الوقت ده هي بتحاول تضربه لكنها مش بتعرف فبيقبض عليها. وهنا بيجي له اتصال من صاحبه وزميله في الشغل انهم لقوا المحقق كيم وبيعرف مكانها وبيروح لها بعد ما بيكون كلبش كان ومش عارفه تتحرك. وهنا بيوصل هان للمكان اللي زميله قال له عليه لكنه بيتصدم لما بيلاقيها ميته واطرافها مقطوعه ومكتوب جنبها حرف جي. في الوقت ده هو بيفتكر لما ابوه وامه ماتوا وهي اللي اخدته وربته. وهنا بنشوف ان كانغ بتقدر تفك نفسها اخيرا وهي ماشيه بتلاقي هان في وشها فبتروح علشان تضربه لكنه بيسبقها بانه بيرمي الفون بتاعه اللي عليه الفيديو اللي صوره لها من شويه، بيرميه على الارض وبيكسره وبيقول لها تقدري تقتلي جي علشاني. فبتقول له مين؟ بيقول لها القاتل المتسلسل جي، انت تقدري تعملي كده بسبب قدرتك، خلينا نعمل كده سوا. وفي الوقت ده بنشوف عزا كيم وانهم بيعملوا حفل تأبين ليها لانها كانت محققه واللي بيتولى ده هان. وهنا بنشوف كانغ اللي بتكون ضمن الموجودين وبتفتكر ان هان قال لها لما نقتل الشخص ده هتقدري تقتليني بما اني هكون قاتل ودي مهمتك وانا هديلك الفرصه دي لو ده هيرضيكي. وهنا هي بتسمع صوت ضربات قلبها وبتعيط ودي اول مره تعيط. وطبعا احنا عارفين قبل كده لو حد منهم عيط ده معناه انه بقى عنده مشاعر انسانيه. وفي الوقت ده بيشوفها هان وبتقول له بما انك عاوز تروح للجحيم تعالى الاول اوريهولك. وفي الوقت ده بنشوفهم في المكان اللي فيه جثه كيم وهنا بنفهم انه طلب منها تعرف مين اللي قتلها لان عندها القدره اول ما تلمس حد بتعرف هو مات ازاي او حصل له ايه، بس بيقول لها انه هيستناها بره. في الوقت ده بتحط كانغ ايديها على جبينها علشان تعرف ايه اللي حصل ليله الجريمه. فبتشوف ان اتضرب عليها نار في رجليها الاول وبعدين طعنها بسكينه في دراعها. ولما هتيجي تشوف وش القاتل اخيرا بتشيل ايديها مره واحده وكانها خايفه تعرف هو مين. بعدها بنرجع لوقت تأبين كيم وفي ضابط بيقدم هان علشان يقول عنوان الجنازه. بعدها بيقوم هان وفي البدايه بيحيي كيم على تضحياتها وانها كان عندها روح وقلب قبل ما تحكم عقلها في اي قضيه، علشان كده الكل فاكرها وكانت صديقه متفوقه وزوجه محبه وام ليه. في مشهد مؤثر كده بيبدا يعيط وبعدها بيبدا يوجه كلامه للقاتل لانه عارف ان ده هيتذاع. فبيقول له استمتع بحياتك لاني هقتلك وهخليك تتوسل الموت. وهنا بيبدا زمايله يوقفوه علشان يهدى وبتكون كانغ شايفه كل ده وهي متاثره وبتعيط وبتاخد بالها المساعده بتاعتها وبتستغرب لكنها بتسكت. بعدها بنشوف هان بيقع في مشهد مؤثر قوي كده الحقيقه. وهنا بنشوف هان وصل بيته وبيقطع شهاده التعيين بتاعته بعد ما بيفتكر كلام كانغ وهي بتقول له انت لازم تتخلى عن اي حاجه في سبيل انك تقتل جي. في نفس الوقت بنشوف كانغ في بيتها برضه وبتفتكر كلامها مع هان وهي بتقول له انها هتروح للجحيم وهو بيوافق وبعدها بتعيط. في الوقت ده بتفوق من ذكرياتها وبتكون مصدومه وبتقول معقول انا؟ اكيد لا، انا بس زعلانه علشانه، اكيد يعني مفيش حاجه اكتر من كده. وفي الوقت ده بنشوف ماندو خارج من الكنيسه بس بيكون حاسس ان في حد بيراقبه وبيخاف وبتظهر وراه مساعده كانغ وبيكون اسمها اورنج اللي بتكتشف انه بيروح يصلي وده ما ينفعش عندهم. فبيقول لها سامحيني المره دي وما تقوليش لجوستينا. فبتقول له انا ممكن اساعدك على شرط انك تراقب جوستينا وتسمع كلام انا. وبعدها بتضحك ضحكه سخريه كده. وفي اسم الشرطه بيكون هان قاعد مع زمايله اللي كل واحد منهم بيفتكر ذكرياته مع كيم. في الوقت ده بيدخل عليهم زميلهم الاكبر وبيعرفهم ان قضيه المحققه كيم مسكها فريق التحقيق الاقليمي وما بقتش تابعه لينا لانها ضمن قضايا القاتل المتسلسل جي، وان في قائد جديد للفريق بتاعكم هيجي دلوقتي. وبيدخل عليهم واحد وبيبدا يعرفهم بنفسه بانه المحقق جانج. لا ومن طيبه قلب المحقق الجديد بيوزع عليهم مشروبات. انا مش مرتاح للراجل ده على فكره. بعدها بيعملوا اجتماع بينهم ومع القائد الجديد علشان يناقشوا القضايا الاربعه اللي فاتت. فالظابط دون بيقول انا شاكك في القضيه كانغ لانها هي اللي كانت بتحكم عليهم وبعدها بتطلعهم براءه بعدين بيتقتلوا فاكيد في حاجه غريبه. فمديره بيقول له في دليل على كلامك ده ولا انت بتهري كده وخلاص؟ فبيرد عليه هان وبيوجه كلامه لدون وبيقول له ان القضيه كانغ بتحكم في 200 قضيه كل شهر، هل في 200 ماتوا ولا مجرد صدف مش اكتر؟ وبعدين مفيش دليل على كلامك. وطبعا بيكون القائد الجديد جانج حاضر وشايف كل ده وبيضحك في صمت ضحكه كده كلها ريبه زي ما قلت لك عزيزي المشاهد انا شاكك فيه. في الوقت ده بيرد دون اللي بيوجه كلامه لهان وبيقول له انت ليه مستمر انك تدافع عنها؟ فبيرد هان وبيقول له علشان مفيش اي دليل عليها. في الوقت ده بيزعق دون وبيشتد بينهم الكلام لكن مديرهم بيوقفهم وبيفصل عنهم. بعدها بيعتذر هان وبيقوم. في الوقت ده بترجع كانغ لمكتبها اللي بيكون باين عليها الارهاق والتعب. فالمساعدين بيقولوا لها انت لازم تاكلي علشان تتحسني وتفوقي. ومن هنا بتجيلها فكره انها تاكل مع هان فبتعزمه على الاكل. بعدها بنشوف هان مع كانغ في المطعم وبتقول له اكيد في اكل هنا انت بتحبه وبتبدا تاكله بنفسها. يا بختك يا عم هان اوعدنا يا رب. وفي نفس الوقت بيكون في 2 شباب قاعدين في الترابيزه اللي جنبهم وبيتكلموا عن المحققه كيم بس باستهزاء
باستهزاء وبان القاتل قتلها وقطعها، وبيتكلموا كده بطريقه سخريه وازاي ما عرفتش تدافع عن نفسها. في الوقت ده طبعا بيتضايق هان وبيكون على اخره، فبيقوم يضرب واحد منهم والتاني بيصور، لكن بتلحقه كانغ وبتكسر التليفون وبتقول لصاحبه تقدر تشتكيني، انا القاضيه كانغ. وهنا هم بيخافوا وبيمشوا، وفي الوقت ده بتاخد هان من ايده وبيشكرها على اللي عملته وبيقول لها احنا فريق واحد، فبتقول له لا ده انا هقتلك، فبيقول لها ده شرف ليا ان اموت على ايد زميلي في الفريق. وفي الوقت ده بتكون اروج المساعده بتاعت كانغ بتراقبهم وبتستغرب انهم بيمشوا سوا كده على الملأ، وبنروح في الوقت ده لاسم الشرطه وهم بيتجمعوا مره تانية علشان يناقشوا اي ادله عن كانغ، لكنهم مش بيلاقوا. في الوقت ده دون بيقول انه مش عاوز يشتغل مع هان مره تانية، وهنا بيعرض جانج انه يشتغل بداله مع هان. وفي الوقت ده بنشوف شخص باين عليه انه متهور وسكران وسايق عربيه بالقرب من مدرسه ثانوي، وبيكون ماشي في الطريق الملاكي اللي كان دايما بيحمي هان، فبيقدر انه ينقذ الطلبه لان الشخص اللي كان سايق العربيه ده بيعمل حادثه. وفي الوقت ده بنشوف كانغ قاعده بتاكل مع زمايلها القضاه، وزميلتها بتقرا لها التعليقات السلبيه المكتوبه عنها، لكن كانغ ما بتشغلش بالها كعادتها. بعدها زميلتها بتقول لها انت اكيد محظوظه انك ما اتجوزتيش ابن عضو البرلمان جي يونغ، وبتقرا خبر ان الابن الاصغر للعيله دي شرب مخدرات مره تانية وعمل مشكله كبيره. في الوقت ده بتشوف صورته كانغ وبتتخض، وهنا بتقوم بعدها على طول وتروح لمكتبها وبتكتب اسمه على مرايه علشان تعرف بيعمل ايه حاليا، فبتشوف انه داخل الاسم. بعدها المساعده بتاعتها بتخبط على الباب وبتقول لها ان الرئيس عاوزك الساعه 8 على عزومه مع عضو البرلمان، فبتقول لها تمام. في الوقت ده بتروح فعلا على العزومه بس بتكون متاخره، فبيقول لها عضو البرلمان انت عاوزه حاجه معينه، فبترد عليه وبتقول له لما اكون محتاجه حاجه اكيد هقول لك، فبيقول لها اتفقنا يبقى نبدا ناكل بقى، فبترد عليه وبتقول له ما ينفعش اكل مع المجموعه دي بسلام، وبتمشي وسط ذهول القاعدين. في الوقت ده بيروح وراه ابن عضو البرلمان اللي هو كان خطيبها واسمه جي يونغ، وبيقول لها انا مش قلت لك قبل كده اني مش عاوز اشوف وشك مره تانية، فبترد وبتقول له ما تأفورش في ردة فعلك، انا ما جيتش هنا علشان اشوفك اصلا. فبيقول لها انت مش كانغ الحقيقيه صح، فبترد وبتقول له وانت ايه اللي يخليك تقول كده، فبيقول لها لان كانغ طول الوقت هاديه وبسيطه ومؤدبه في كلامها، فبتضحك بسخريه كده وبتقول له يعني انت معتقد ان مش كانغ الحقيقيه لمجرد اني مش عاوز اكون خادعه زيك، فبيقول لها وحاجه كمان كانغ عمرها ما هتقبل انها تعيش في مكان فاسد حتى لو فقدت الذاكره، وكانت حساسه جدا لانها دايما بتحس بالفقراء وعاوزه تعيش معاهم. فبترد عليه باستهزاء وبتقول له لو انت بتحس بالفقراء قوي يعني، فبيرد بضيق وغضب كده لا انا بكرههم، فبتقول له انت بتتكلم وكأن في صفقه كبيره هتحصل لو رجعت لي ذاكرتي من جديد، فبيقول لها اكيد لان بعدها هتتوسلي ليا علشان نرجع نرتبط مره تانية، فبتقول له ما تتغرش في نفسك قوي كده انا مش عاوزاك. وفي الوقت ده بنشوف هان وهو بياخد كنز وبيجي عليه دون وبيقول له انت دايما كنت بتشك في كانغ، ايه اللي غير رايك بالطريقه دي، اكيد في حاجه بينكم. في الوقت ده بيتعصب هان وبيقول له اوعى تكون ناس ان ممكن اكون عديت انك سبت كيم لوحدها في العربيه في الليله دي، لو ما كنتش سبتها لوحدها ما كانش حصل اللي حصل ده. وهنا بيضربه دون، فبيرد عليه هان وبيقول له انت حتى مش عارف تحمي الاشخاص اللي حواليك، وانت دلوقتي مصمم تقبض على جاني مش متاكد منه ولا حتى معاك دليل واحد عليه، ده مثير للسخريه جدا. وهنا هو بيضحك عليه. في الوقت ده بيضربه دون تاني. بعدها بيشوفوا قائد الفريق الجديد وبيقعد معاه وبيقول له انا شايف انك كنت بتتخانق مع زميلك علشان القضيه كانغ هي اي نوع، فبيقول له انها قضيه سيئه لكنها شخص كويس، تبان انها بارده من بعيد لكنها قريبه جدا لاي حد. فبيرد عليه جانج وبيقول له بانها شكلها عندها طابع انساني جميل. في الوقت ده بنشوف كانغ قاعده مع ماندو واروج، فاروج بتقول كده احنا عرفنا مين القاتل المتسلسل، ناقص بقى ان احنا نقتله ونرجع لمكاننا تاني. في الوقت ده بنشوف كانغ بعد ما وصلت لبيتها وبيجي عليها هان اللي بيكون متشلفط الصراحه، فبتقول له مين اللي عمل في وشك كده، فبيقول لها مش مهم، حتى لو اي حد هيقبض عليكي انا هوقفه عند حده. فبتقول له حصل فيك كده بسببي، وبعدها بتعالج جروحه. انا عاوز حد يعالج جروحي كده زيك يا عم هان، ابختك يا عم. بعدها بيقرب منها هان لكن الحمد لله بنتنا كانغ بتبعد وبتقول له لا ده ما ينفعش عندنا. في الوقت ده بيحاول هان انه يعدي الموقف وبيقول لها ان اللي حطيتيه ده مش مرهم وده اصلا مرطب شفايف، فبتتخض كانغ كده وبتمسح اللي عملته. بعدها بتمشي بسرعه من الكثفه. وفي الوقت ده بنشوف كانغ في المحكمه في قضيه الشخص اللي كان بيسوق العربيه وطلع ان هو اخو جي يونغ واسمه سي يونغ، وبتقول له انت عندك اي كلام عاوز تقوله. في الوقت ده هو بيعترف باللي عمله، والله زي ما بقول لك كده، وبيتكلم ببرود جدا وانه ضرب الاطفال وكان سكران لدرجه ان الناس بتتخض وبتبدا تتكلم عن جرأته وانه مش خايف. في الوقت ده بتروح له كانغ لحد عنده وبتمسكه وبتقول له بص في عيني، هو انت بتهزر؟ انت قتلت حد قبل كده او حاولت تقتل حد؟ وهنا هي بتتخيل ان هو اللي قتل كيم. هتقول لي دلوقتي عزيزي المشاهد مش هي عرفت مين اللي قتل كيم؟ هقول لك لا، ما هي شالت ايديها بسرعه علشان خايفه على هان. بعدها بتسكت وبتقول كفايه كده النهارده. بعدها بنشوف هان واقف مع جانج وبيجي اتصال لجانج بيعرفوا ان في كاميرات كانت قريبه من نهر هايز وفي حاجات ممكن تفيد القضيه،
في الوقت ده بنشوف معالم الخوف على وش هان. بعدها بيروحوا للمكان اللي المتصل قال لهم عليه، بس بيدخل جانج الحمام لان بطنه بتكون وجعاه. وهان هنا بينتهز الفرصه وبيمسح الفيديوهات لان بيكون ظاهره فيها كانغ. وبيجي كانج بعد ما خلص علشان يشوف الفيديوهات، فبيلاقي ان في جزء اتمسح. وهنا هو بيتعصب وبيخرجوا من المكان. فجانج بيقول له انت عملت كده ليه؟ وهنا بنعرف ان جانج شاف هان وهو بيمسح الفيديوهات اصلا، وبيقول له انت شكلك بتحب القضيه كانغ، وبيقول له اعمل اللي بقول لك عليه علشان احافظ على سرك. وهنا بنشوف اروج في الماركت اللي بتشتغل فيه. فجاه بيدخل عليها شخص في الاول مش بيكون باين وشه، بعدها بيظهر وبيكون جانج. والمفاجاه لما بيكون عنده قدره خارقه زيهم، وبيتفقوا انهم يقتلوا هان لانه عارف كل حاجه، وده هيأثر على مهمتهم. وهنا بنشوف اروج في مكان غريب وواسع، وبترسم شكل معين على الارض وكانه وسم او طلاسم معينه، وبنعرف انها عملت كده علشان تستدعي بايل وده رئيسهم الكبير. وفعلا بيظهر بايل وبيقول لها حد متواضع زيك يستدعيني؟ فبتعرفه بنفسها وبتقول له اننا لازم نقتل هان لانه بيتدخل في حياه جوستينا وبدات تحبه وهو كمان بيحبها. فبيقول لها اسمه ايه؟ فبترد عليه وبتقول له اسمه هان داوان. في الوقت ده بيستدعي حد تاني ومسؤوليته انه يقتل هان. في الوقت ده بنرجع فلاش باك وبنشوف الضابط جانج وهو بيطارد مجرم، وبعدها المجرم ده بيقتله. وبنشوف ان الشخص اللي استدعى بايل هو ده نفس الشخص اللي متلبس جسم الضابط جانج. ومن هنا بنعرف ازاي جانج بقى عنده قدره خارقه زيهم. ومن بعد استدعاء بايل ليه بنعرف انه هيتعاون مع اروج علشان يقتلوا هان. وهنا بنشوف هان قاعد مع كانغ بيحكي لها اللي حصل، فبتقول له هات رقمه. فبيقول لها انت ناويه تعملي ايه؟ فبتقول له مش عاوز يشوفني فانا هديله الفرصه دي. وهنا هما بيتقابلوا فعلا وبيقول لها شايف انك بتحب الكولا. فبترد وبتقول له وانت بتحب التهديدات، ولو انت عاوز تستخدم الفيديو ضدي فانت تقدر تقدمه. في الوقت ده هو بيسالها انت بتحب المحقق هان لان شكله بيحبك. فبتقول له ايه علاقه ده بالقضيه؟ فبيقول لها ده ممكن ياخد حياتك. فبتقول له تقدر تستخدم الفيديو زي ما انت عاوز، بس في نفس الوقت تبطل تهديدات لهان علشان تنقذ حياتك، واعتبر ان ده طلب. وهنا بنشوف كانغ في المحكمه بتكمل القضيه بتاعت سيونج واللي بتحكم فيها ب2 سجن و4 سنين مراقبه. وفي الوقت ده بيظهر ان سيونج ولا على باله اصلا ومرتاح جدا. بعدها بنشوف سيونج في اوضته وهنا بيفتح خزنه وبيطلع منها سلاح، وده بيكون نفس السلاح اللي بيستخدمه القاتل المتسلسل جي في قتل ضحاياه. في الوقت ده بنشوف كانغ قاعده مع ماندو وبتساله انت شكلك قلقان من حاجه؟ فبيقول لها ليه بتقولي كده؟ فبتقول له علشان الايام الاخيره انت دايما سرحان. في الوقت ده بتدخل اروش في الكلام وبتقول لها انه دايما كده فما تاخديش في بالك. وبتكمل كلامها وبتقول ان كده سيونج طلع وحاليا بقى حر يبقى نقبض عليه. وبتقول هل اروح انا الاول وافقد وعيه؟ فبترد كانغ وبتقول لها خلينا نستنى. فبتقول لها اروج ليه؟ مش هو القاتل المتسلسل جي؟ هنا كانغ بترد عليها وبتقول لها انه مش بيعرف يستخدم مسدس. فاروج بترد وبتقول لها ايه رايك نعذبه الاول لانه في الاول والاخر هو قاتل. فبترد كانغ ان المره دي مختلفه ولازم اكون حذره. وهنا بنشوف جي يونج وهو قاعد مع والده عضو البرلمان وبيتكلموا عن كانغ، ووالده بيقول له اكيد في حاجه بتحصل عندها، وبيوري له الفيديو اللي دفعت فيه عن هان في المطعم. فبيرد جي يونج وبيقول له هو انت هتساعدها كمان المره دي؟ فبيرد عليه وبيقول له انها ساعدت سيونج وطلعته براءه. وهنا بنشوف كانغ قاعده مع الملاك فبتساله وبتقول له انت بتقولي اني لازم احمي هان؟ فبيقول لها ايوه لاني مش هحميه تاني، خصوصا يعني بعد ما قال انه هيقتل حد، فانت لازم تحميه دلوقتي. وبتتكلم معاها كانغ بعصبيه، وحد من الموجودين بيلاحظ ده وبيروح لها يقول لها تحسن طريقه كلامها مع الست. بعدها بنشوف كانغ قاعده مع هان وماندو وبيتكلموا عن طريقه قتل القاتل المتسلسل، وبيعرفوا انه بيقتل الضحيه وبيقطع اطرافها. بعدها بتفتكر كانغ وبتقول انه واحد من قبيلتهم لانه بيعمل كده. فبيقول لها هان قصدك مين؟ فبتقول له فاكر قصه الكاليوم وان حد هرب بيه من عندنا؟ انا متاكده انه اكيد متنكر في شخصيه واحد. فبيقول لها هان وده ايه علاقته بالقاتل المتسلسل جي؟ فبيرد ماندو وبيقول بانه اكيد متنكر في هيئه انسان بشري معانا هنا، وانه ممكن يموت لو الانسان ده مات لكن ممكن يعيش للابد. وبتكمل كانغ بانه يلاقي اطراف من اجسام مختلفه وتكون ناس طيبه علشان كده ارتكب الجرائم دي. وبتقترح كانغ بانهم يروحوا لاهل الضحايا علشان يعرفوا هم سامحوه ولا لا. فبيقول لها هان طب لو سامحوه هنعمل ايه او ايه اللي هيحصل؟ فبتقول له هل انت قادر انك تسامح؟ وفي نفس الوقت بنشوف دون وزميله وهم بيجمعوا ادله عن كانغ وهي كانت فين قبل ما تتصاب، وبيعرفوا ان اللي الصحفي دايما بيتكلم عنها. فدون بيقول لزميله يحدد ميعاد معاه ونكلمه. بعدها بنشوف هان بيقابل جانج على سطح القسم وبيوري له جانج فيديو بيبان فيه مين طعن كانغ يوم موتها، وبيعرفوا ان سي يونج. في الوقت ده بيتعصب هان وبيقول له انت عاوز ايه؟ بس التاني بارد جدا ومش همه اي حاجه. بعدها بيروحوا لوالد ضحيه من ضحايا القاتل جي وبيكون اسمه يون. فبتقول له كانغ انا هنا علشان اسال عن عيالك، تعتقد مين قتلهم؟ فبيقول لها ومين اللي جاي يسال دلوقتي؟ فبترد عليه وبتقول له اننا هنفتح القضيه من جديد وهثبت ان القاتل المتسلسل جي السبب، فينفع تيجي تقول كده؟ فبيقول لها اقول ايه بالظبط؟ تقول لهم انهم اتقتلوا وتقطع اطرافهم وقعدوا 3 ايام بينزفوا، ولا عاوزه تعرفي
ازاي بقيت مدمن كحول علشان مفيش ولا قانون عرف يجيب حقهم. فبتقول له كلامك ده معناه انك ما سامحتش القاتل. قال لها كده في استغراب وعصبيه اسامحه، وهنا بيقفل الباب وبيطردهم. اظن الاجابه وصلت يا كانغ. في الوقت ده بيروحوا لواحده جاره قريب ضحيه من الضحايا، فبتحكي لهم انه كان عنده 3 بنات ومراته كانت مريضه، علشان كده راح مدينه تانية علشان يلاقي شغل ويكسب فلوس كويسه. فبتقول لها كانغ معكيش اي ارقام نتواصل معاهم او نقدر نوصل له ازاي؟ بتقول لها بس ده مات في مايو 2014 وده كان وقت انتهاء صلاحيه قانون القتل للقاتل اللي عمل في عيلته كده، بس هو قال انه مش مسامح القاتل. وفي الوقت ده هي بتروح لقريب ضحيه تانية علشان تعرف اذا كانوا مسامحين القاتل ولا لا، فبيرد عليه انهم مش مسامحينه، خصوصا يعني لما سمعوا بانتهاء صلاحيه قانون القتل والعقوبه لاي قاتل بانه يموت، ودي اكتر حاجه دمرتهم نفسيا. وبيقول لها شكرا ان في حد لسه فاكر بنتنا اللي ماتت في حين ان الدوله نسيت ده. في الوقت ده بتعيط كانغ وبتقوم، وبعدها بيروحوا يشربوا وبتتكلم بعصبيه وغضب هم ازاي يلغوا قانون مهم زي ده. فبيقول لها هان غريبه انك مش بتشربي كولا يعني المره دي. فبتقول له انها شافت على التلفزيون لما حد بيكون زعلان وغضبان بيشرب ويسكر علشان ينسى، فانا بعمل كده دلوقتي. فبيقول لها وبرضه شفتي انك تحط مرطب شفايف على مكان الجرح بدل المرهم؟ فبتقول له انا دايما بشوفهم بيعملوا كده فعملت زيهم. فبيقول لها ما تشوفيش تلفزيون تاني خالص. في الوقت ده هو بيشكرها انهم مع بعض وده بيخليه مرتاح اكتر عن قبل كده. في الوقت ده بيجي لها رساله وبيكون مكتوب فيها انه عنده معلومات عن المحققه كيم ولازم يشوفها شخصيا علشان يعرفها لها. وفي الوقت ده بنشوفها مع الفريق بتاعها وبيدي لها مخطوطه بس مش بنكون عارفين فيها ايه. بعدها بنشوف اروج مع ماندو في نفس المكان اللي عملت فيه طقوس استدعاء بايل، بس ماندو بيكون مستغرب من المكان وقلقان فبيسالها ايه المكان ده واحنا هنا علشان نقابل مين. وبعدها بيشوف الضابط جانج وراه بس بتنادله باسم بايامون، وهنا بيستغرب ماندو وبيعرف انه زميلهم وبيتوتر ماندو وبيقول له بايامون كل اللي اقول لك عليه تعمله وانت ساكت. فبيرد ماندو وبيقول له حاضر، وهنا بيكمل بايامون كلامه وبيقول له انا هقول لك على مهمه قريب فجهز نفسك، ولو فشلت او خنتني فتخيل انا ممكن اعمل معاك ايه. وفي الوقت ده بتساله اروج انت ناوي تقتل هان امتى؟ فبيقول لها اصبر على رزقك انا بجهز له حاجه قريب. فبتقول له يعني بغض النظر عن اللي هتعمله اوعى جوستينا يحصل لها حاجه او تتاذى. وبتقول له انت هتقتل هان بس صح؟ في الوقت ده هو بيفتكر كلامه مع بايل واوامره ليه بان اي حد يعترض طريقهم يموت، معنى كده لو كان وقفت قصادهم هتموت هي كمان. فبيرد عليه وبيقول له بس انا ما ينفعش اقتله الا لو كان مذنب او عمل حاجه غلط يستحق يموت عليها. فبيرد عليه بايل وبيقول له سهله خليه مذنب وانه يعمل اي حاجه المهم يكون مذنب علشان تعرف تقتله. وهنا عزيزي المشاهد بنعرف نوايا بايل وانه عاوز الكل يكون مذنب علشان يموتوا لانه بيستمتع بكده اصلا. اظن انت فاهم انا اقصد ايه. وفي الوقت ده بيفوق جانج وبيقول لها ما تقلقيش، وهنا بيضحك ضحكه كده كلها شر ومكر. وفي الوقت ده بنرجع لكانغ اللي بتكون مع هان ورايحين لبيت ضحيه من الضحايا، وبنعرف ان ابنه جارتهم واسمه بيونج. فبتدخل كانغ لغرفه الطفل وبتشوف كل اللي حصل في اليوم اللي مات فيه. بعدها بتسالها كانغ لو كانت سامحته، فبتقول انها فضلت مستنيه 25 سنه وعرفت من الاخبار انه رجع تاني وانا عاوز اشوفه. فبتقول لها كانغ انت لازم تنسي علشان ابنك يرتاح في هدوء. فبتقول لها اشوف القاتل الاول انا عندي سؤال ليه وبعدها انا همشي من هنا خالص. بعدها بيخرجوا فبيسالها هان انت كويسه؟ فبتقول له انا لازم اسالك السؤال خصوصا دلوقتي. وبيكونوا واقفين قدام بيت هان وبيكون خايف ومش عارف يدخل لانه بيكون مصدوم. فهنا بتساعده كانغ وبيدخلوا. بعدها بيقول لها قد ايه هم كانوا عيله سعيده وبسيطه. بعدها بتتخيل كانغ اللي حصل في اليوم ده وللاسف بتتاثر جدا، خصوصا يعني لما بتشوف ان والده هان طلبت ان ربنا يحميه في مشهد مؤثر قوي كده الحقيقه. وفي الوقت ده بتخرج كانغ من البيت وبتعيط وبتقول له انت ازاي هادي كده احنا لازم نجيب حقهم. فبيقول لها انا مش هقدر اشوفهم لاني هدخل الجحيم. فبتقول له لا انت مش هتروح الجحيم لان بعد ما انا سمعت قصتك والقصص التانية انا لازم الاقيه واقتله بنفسي. بعدها بنشوفها وهي رايحه لسيونج في مالها ليلي وبيحاول يوقفها ماندو او يجي معاها لكنها بترفض وبتقول له انت مالك مش على بعضك كده ليه. وهنا هي بتسيبه وبتدخل. وفي الوقت ده بيتفاجئ سيونج انها القاضيه كانغ وبتقول له انت بقى القاتل المتسلسل جي؟ بيقول لها انا مش عارف انت بتتكلمي عن ايه. فبتقول له انت خفت دلوقتي وبتمسكه وبتقول له اعترف انك القاتل جي وبتحاول تضربه. فهنا هو بيقول لها اقتليني انت كده كده دمرت حياتي. في الوقت ده بتقف كانغ كده ثانيه وبتفكر في كلامه لانه مريب بالنسبه لها. وهنا بيجي اتصال لهان بصوت كانغ وهي بتقول له ساعدني، بس طبعا بيكون ماندو هو اللي بيتكلم بصوتها تحت تاثير وضغط من اروج وجانج، فكده بيستدرجوه لانهم عاوزين يقتلوه. بعدها بنشوف ماندو خارج من الكنيسه وبتوقفه اروج وبتخوفه بكلامها وانها هتقتله. بعدها بيرمي عليها رماد الكبريت، وده لو فاكر عز المشاهد بيشل حركه اي حد عنده قدره زيهم، وبيقول لها انا ما بقتش خايف. وهنا هو بيسيبها وبيمشي. بعدها بنشوف كانغ في الملهى فبيظهر قدامها الملاك وبيكون معاها ماندو واللي بيقول لها انا اسف. فبتقول له عارفه. فهنا هو بيستغرب فبتقول له بس دي خيانه كبيره خد بالك، وانا عارفه انك بتروح الكنيسه دي بس
عادي. فبيقول لها في حاجه لازم تعرفيها، هان في خطر. وهنا بيبدا يحكي لها اللي حصل. وفي الوقت ده بنشوف هان وصل للمكان اللي المفروض فيه كانغ، لكن بيظهر له المحقق جانج، واللي بنعرف انه زي كانغ عنده قدره خارقه واسمه بايمون. فبيساله هان وبيقول له انت بتعمل ايه هنا وفين كانغ؟ فبيرد عليه جانج وبيقول له قتلتها، وبيرمي الفون بتاعه. فبيقول له هان لا ده مستحيل. فبيرد عليه جانج وبيقول له قصدك ازاي اقتلها وهي عندها قدره خارقه يعني؟ لا عادي، ما احنا الاتنين زي بعض فنقدر نقتل بعض عادي. وبيضربوا هان بس بيستفزوا اكتر جانج. بعدها بيقدر جانج انه يضرب هان، بس بيقول له هان انت ما تقدرش تموت كانغ. ولما بيجي يقتله بتيجي كانغ وبتلحقه. فبيقول لها انت كويسه انت عايشه؟ فبتقول له انت المفروض تقلق على نفسك. بعدها بتروح تضرب جانج كده شويه ضرب على الرايق ولا اجدعها جون سينا، يو كانت سي مي ناو. وبعدين بتقول له انت ما اتغيرتش من 400 سنه. فبيقول لها انا فضلت 400 سنه ادور على طرق علشان اعرف اخد مكانك. فبتقول له هان بريء. فبيرد وبيقول لها ما ده السبب اللي بيخليني اقتله، انا عاوزك تشوفي شخص بريء بتحبيه بيموت قدامك. وبعدها بتضربه بس بيقدر يعيشها اوهام، وان اللي بيضربها ده هان، بس بتفوق من الاوهام دي على صوت هان الحقيقي لحد ما بتقدر تقتله. وفي الوقت ده بتروح علشان تشوف هان اللي بيكون فرحان انها عايشه، وبتطمن عليه وبتوعده انها هتحميه وتاخد بالها منه. بس فجاه بيصحى جانج وبيجي يضربها فبيتفاداها هان. لكن في الوقت ده بنشوف اروج بتضربه، وبعدها بتقدر كانغ تقتله وتوسمه كمان. وهنا بيوصل ماندو والاتنين المساعدين وبيجوا متاخر، وبتروح كانغ تضرب اروج، وهنا بتعتذر منها اروج، وفي الاخر بتشكرها كانغ على الرغم من خيانتها، وبتقول لها انت عرضت حياه هان للخطر وانا مش هقدر اسامحك عليها. في الوقت ده بتضحك اروج وبتقول لها هان ده شيء ولا حاجه. في الوقت ده بترد كانغ وبتقول لها مش عايز اشوف وشك تاني ولا تروح اي مكان قريب من هان. فبتقول لها اروج انت هتموتي في النهايه بسبب هان، وهنا بتسيبها وبتمشي. وفي الوقت ده بنشوف كانغ وصلت لنفس المكان اللي كانت فيه اروج، وبتستدعي بايل وبيقول لها انت حبيتي انسان وكسرت القواعد، ده انت كمان قتلتي بايمون علشان خاطر انسان، المفروض بقى اعمل معاكي ايه؟ فبتقول له كده بهدوء شديد ولا حاجه، ممكن تقتلني مثلا. فبيقول لها لازم تقتلي الشخص اللي بتحبيه. فبتقول له ده على حياتي ولازم تقتلني انا الاول. وهنا هو بيضحك وبيسحب منها القوه بتاعتها، وبيقول لها انت هتفضلي على الارض مجرد بشريه من غير اي قوه خارقه. بعدها بيتم التحقيق مع هان في قتل جانج، وبيقولوا انه ما يعرفش حاجه وان ما كانش في اي حد شاهد ولا شاف اللي حصل. وفي الوقت ده بنشوف هان مع كانغ وبتقول له انا كنت قلت لك ان ممكن يكون جي زينا. فبيقول لها ايوه انت بقيتي حاجه جديده. فبتقول له تقريبا جي يكون سي يونج. فبيقول لها انا هكتشف ده بنفسي لان كيم اتقتلت بسببي. في الوقت ده هي بتوعده انها مش هتموت وتسيبه لوحده. وفي جانب تاني بنشوف جي يونج مع والده، وبيقول له انت ليه معتقد ان كانغ هتيجي دلوقتي على طول؟ انت عارف شعوري من ناحيتها. فبيرد والده عليه وبيقول له ما تقلقش. بعدها بتوصل كانغ كده في زي كوري ومعاها هدايا. فبيقول لها الوالد انت بتعملي ايه؟ فبترد عليه وبتقول له ممكن تسمح لي ان اتجوز ابنك خبط لزق كده على طول. بعدها بيقعدوا ياكلوا وبتقول له انت اكيد مستغرب، وبتسال انا ليه طلبت اتجوز ابنك. فبترد وبتقول له انا قبل كده ما كنتش بفكر كويس، لكن حاليا بفكر، وان زواجنا ده في تحقيق للثروه والنجاح والسياسه، وانا عاوزه السياسه. فبيرد عليها جي يونج بانه مش، وبعدها بتقول له بس انا مش مهتميه بيك ولا عاوزه اتجوزك، انا عاوزه اتجوز. وبتشاور على سي يونج، طبعا احنا كلنا عارفين السبب. وهنا بيضحك الاب وبيقوم سي يونج. بعدها بتطلب تدخل الحمام، وهنا بتشوف سي يونج طالع من المكتبه وفي جواها غرفه سريه، وبيقول لها انت هنا من امتى؟ فبتقول له لسه دلوقتي. فبيقول لها انت شفت حاجه؟ فبتقول له لا. فبيرد وبيقول لها انت لازم توقفي اللي بتعمليه ده. فبتقول له لما تبين وشك الحقيقي هبطل اعمل ده. وبعدها بتمشي، بس هي بتكون مركزه مع المكتبه. وهنا بنشوف دون مع زميله وهم بيقابلوا الصحفيه واسمها جي علشان يعرفوا منها هي ليه بتكتب التقارير السلبيه دي عنها. فبتقول لهم ان احكامها مستفزه مش اكتر ومش في محلها الصح، وغريبه انه يحصل حدثين قريبين من بعض زي انها اتطعنت والمجرم لحد دلوقتي ما اتقبضش عليه. بصراحه فاتت علينا دي، عندها حق. وبتقول لهم يروحوا يسالوا في المستشفى لانها شاكه ان في حد ضل للحقيقه. وفعلا بيروحوا المستشفى وبيعرفوا ان الصحفيه عندها حق وفي حد كتم على الموضوع، وبيعرفوا ان ليلتها كانت في بيت عضو البرلمان مع خطيبها جي يونج وانها انفصلت عنه. في الوقت ده بيستنتجوا ان ممكن يكون جي يونج قتلها لانها انفصلت عنه وفضت الشراكه اللي بينهم. وهنا بنشوف دون وزميله وهم بيقابلوا هان وهو ماشي في ممر القسم. فبينكشوا دون كده وبيقول له انت طنشتني. فبيرد زميله انك عملت كده الاول. وبعدها بيقول دون لهان تعالى ورايا. بعدها بيروحوا ياكلوا، وبعدها دون بيقول له انت ازاي طيب كده؟ انا حتى مش عارف اكرهك، وانت عندك علم ان القضيه كانت اتقتلت من حد في ليله ما. فبيقول له هان انت شاكك فيها؟ فبيقول له دون ايوه انا لسه شاكك فيها. وفي الوقت ده بيعتذر له انه ضربه وانه بيعمل كده علشان يلاقي الحقيقه. فبيرد عليه هان وبيقول له ولا يهمك ما حصلش حاجه. بعدها بيروح هان للمستشفى اللي اتعالجت فيها كانغ لما اتصابت. في الوقت ده بيسال الدكتوره المعالجه ليها وبيقول لها لو لاحظت اي حاجه مريبه وقتها.
في الاول بتقول ان دي اسرار مريض، بعدها بتقول له ان كان في واحد ولابس ماسك وكان باين عليه انه قلقان او خايف من حاجه، ولما شافني ارتبك ومشى، ولما قلت للشرطه قالوا ان القضيه والتحقيق اتقفلوا. وفي الوقت ده بنشوف هان مع كانغ وهو بيقول لها انه متاكد ان سي يونج هو القاتل المتسلسل جي، لانه بعد ما رجع من الولايات المتحده سلسله القتل رجعت تاني وهو اللي قتل كانغ الحقيقيه. فبتقول له فرضا يعني لو هو القاتل جي ليه ما قطعش جثه كانغ؟ ودي حاجه مميز بيها جدا، فاكيد في حاجه مختلفه احنا ما نعرفهاش. فبيقول لها علشان كده بتروحي بيتهم علشان تتجوزي جي يونج. فبتقول له بفرحه كده انت غيران؟ فبيقول لها لا لا انا بس قلقان عليكي وبرضه غيران. في الوقت ده هما بيضحكوا وبعدها بيقضوا وقت لطيف مع بعض. وفي الوقت ده بنشوف كانغ وهي بتعرف ماندو انها هتروح بيت عضو البرلمان، بس هو بينصحها وبيقول لها بلاش لان ممكن يحصل لها حاجه، خصوصا يعني ان ما عندهاش قوه حاليا وهو قلقان عليها. فبتقول له انها خايفه ومتردده بس لازم تعمل كده علشان هان واهل الضحايا. فبيقول لها انا هقول لهان، وبيقوم يمشي بس مش بتوقفه. فبيتضايق ماندو وبيقول لها انت ما وقفتنيش ليه؟ فبتقول له علشان انت على طول جنبي ومعايا فهتقف في صفي. وهنا بنشوف كانغ في بيت عضو البرلمان وبتستقبلها الخادمه وبتقول لها انت كان ميعادك الساعه 7 جايه بدري ليه؟ فبتقول لها عادي مش المفروض اني خطيبه جي يونج وهكون سيده القصر ده. وفي الوقت ده بتطلب منها كانغ تروح تشتري لها حاجه وبترفض في الاول بس بعد كده بتوافق. في الوقت ده بتبدا كانغ تدور في البيت وبتروح للمكتبه فبتضغط على كتاب والمفاجاه انه بيتفتح لها وكانه مكان تاني تحت البيت. فبتنزل علشان تشوف في ايه تحت فبتلاقي لوحه مرسوم عليها شمعتين فبتستغرب انهم اكنهم مولعين. ركز قوي عزيزي المشاهد في التفصيله دي لاننا هنحتاجها قدام. في الوقت ده بتلاقي اوضه فبتدخل تدور فيها لكنها مش بتلاقي حاجه. بعدها بترجع تاني للوحه وبتتفاجئ ان الشموع اتطفت فبتقول معقول يكون. بعدها بتمد ايديها للوحه وهنا بنكتشف انها عباره عن بوابه سحريه لمكان تاني. في الوقت ده بتكبر اللوحه وبيكون باب فبتدخل وبتلاقي اوضه وفيها شنطه فبتفتحها وبتلاقي فيها سلاح الجريمه اللي بيستخدمه القاتل جي. وفي الوقت ده هي بتفرح قوي. بعدها بتقرب للازاز فبيتفتح النور وبتتفاجئ انه عباره عن ثلاجه وفيها اطراف زي الايد والرجل وهي هنا بتتخض. بعدها بتاخد الشنطه وبتطلع لما بتسمع صوت حد بره بس في الوقت ده بيقابلها سي يونج اللي بيضربها على دماغها. وفي الوقت ده بنشوف اروج وهي بتبص على صوره هان وبتوجه عليه سكينه وساعتها بنعرف نواياها ايه. بعدها بنشوف هان وهو بيكلم ماندو وبيساله عن كانغ لانه بيرن عليها طول اليوم ومش بيجمع. فبيعرفوا ماندو انها راحت لبيت عضو البرلمان وعلى جانب تاني بتكون كانغ بتدافع عن نفسها من سي يونج اللي بيقول لها انه ضربها قبل كده وبتقول له هو انت الشيطان؟ فبيقول لها انت بتقولي ايه؟ بس للاسف بيضربها وبتفقد الوعي. بعدها بتفوق وبتلاقي نفسها في الاوضه اللي كانت بتدور فيها من شويه ومتكتفه من ايديها. فبتقول له انت بتعمل معايا كده ليه؟ فبيقول لها علشان انت دايما بتفوزي عليا وانت فتشت اوضه امي. فبتقول له لو انت مش الشيطان امال انت مين؟ هل ابوك ولا اخوك؟ وفي الوقت ده بتاخد بالها من باب الاوضه وهو عليه خرابيش ضوافر كتيره في لقطه ممكن تبان من وجهه نظرك عزيزي المشاهد انها مش مهمه لكن هتعرف اهميتها قدام. فبتقول له انت ليه حاولت تقتل كانغ؟ وبعدها بتعرف انها غلطت لانها المفروض كانغ. فبتعدل كلامها وبتقول له في ديسمبر اللي فات في الحديقه انت حاولت تقتلني. في الوقت ده بنرجع فلاش باك لوقت الحادثه في الليله دي وبنشوف القضيه كانغ وهي كانت في بيت عضو البرلمان. بعدها بتزهق فبتقوم تتمشى في البيت وبتتفاجئ بوجود المكان المظلم اللي تحت البيت وبتنزل فبتلاقي اوضه ودي اوضه والده سي يونج بس ما كانتش تعرف. في الوقت ده بتدخل الاوضه وبتلاقي كاميرا فبتفتحها وبتلاقي فيديو لوالده سي يونج وهي بتتعذب وعاوزه ميه ومن الواضح ان في حد حابسها في الاوضه دي. وهنا بيدخل عليها جي يونج فجاه وبيقول لها انت بتعملي ايه هنا؟ فبتتخض كانغ وبتقول له انا لازم امشي. فبيقول لها طب وعشان سوا. بعدها بيروح جي يونج لاخوه سي يونج واللي بيحاول يطلب منه مخدرات لانه مش قادر وممكن يعمل له اي حاجه هو عاوزها دلوقتي. فبيطلب منه جي يونج انه يقتل كانغ. في الوقت ده بيروح سي يونج للحديقه اللي بتكون فيها كانغ وبيتهجم عليها لكنها بتقدر تهرب منه في الاول وبتقول له انها قاضيه وهتقاضيه وانها مش عاوزه تموت وما يقتلهاش. فبيقول لها ان خل طلب منه كده وانه اسف وبعدها بيطعنها. بنرجع تاني بقى للحاضر وفي الوقت ده بيقول لها سي يونج انت كده عرفت الحقيقه ولازم تموتي. فبتقول له انت تعرف ان امك ماتت هنا وشكلها مرت بتجربه صعبه كلها الم قبل ما تموت وبتبص على الخرابيش اللي على الباب. فبيقول لها انت تعرفي ايه عن امي؟ فبتقول له قول لي مين اللي قتلها وانا هاخد لك حقك. وبيقرب منها وبيحاول يخنقها وطبعا لانها ما عندهاش قوه فما بتعرفش تفلت منه. في نفس الوقت ده هان بيقابل اروج اللي بتوقفه وبتعرفه طريق فيلا عضو البرلمان وبيقول لها تعالي معايا. فبتقول له مش هينفع لان خنت كانغ وهي اكيد دلوقتي متضايقه مني وغير كده هي فقدت قوتها وسلطتها فانت لازم تنقذها. وفي الوقت ده بيروح هان فعلا وبينقذها وبيضرب سي يونج وبتقول له كانغ ان سي يونج مش القاتل المتسلسل جي وان القاتل الحقيقي هو جي يونج. في الوقت ده بيوصل جي يونج وابوه للبيت وبيكون موجود الشرطه والاسعاف وفيها كانغ وبتبص لهم نظرات كلها تحدي وثقه وانها عرفت الحقيقه اخيرا.
وهنا بنشوف كانغ في نفس مكان استدعاء بايت وبتستدعيه فعلا وبيظهر وبتعرفه انها عرفت مكان زميلهم الهربان والكاليوم وهتجيبهم له قريب، بس لازم تسترد قوتها علشان تعرف تعمل كده، وفعلا بيديلها قوتها وبيقول لها ما تخيبيش املي فيك المره دي. في الوقت ده بنروح لسي يونج وبيكون في الفندق وفجاه بيخبط الباب فبيفتح بيلاقي كانغ في وشه فبتقوم ضربه على طول. انت لسه هتتفاجئ. بعدها بنشوف عربيه وفيها واحد ومساعدين كانغ بيرشوا بنزين، وبعدها بتولع كانغ في العربيه وبتسيب ورقه على الارض في مشهد غامض جدا كده الحقيقه. وفي الوقت ده بنشوف الشرطه في موقع حادث العربيه وبيسالوا بعض يا ترى ممكن يكون مين، وفي الوقت ده هم بيستنوا تقرير الطب الشرعي. بعدها بيشوفوا الورقه اللي على الارض ومكتوب فيها قتلني والدي واخويا ومكتوب توقيع سي يونج، وبيعرفوا ان الشخص اللي كان فيها ده هو سي يونج. بعدها بنشوفهم بيحققوا مع جي يونج عن قتل اخوه سي يونج، فبيقول لهم انه ما يستحقش اقتله بنفسي. وهنا بيكملوا تحقيق مع والده اللي بيتظاهر انه ندمان وانه خلاه ياخد طريق غلط وانه كان غالي عليه. في الوقت ده الضابط بيقول له كان غالي عليك؟ ده انت يا اخي ما صبرتش عليه وعملت له جنازه من قبل حتى ما يطلع نتائج الحمض النووي، ده انت اب جدا. وهنا بنشوفهم في جنازه سي يونج واللي بيبان عليهم ظاهريا انهم قلقين متاثرين بوفاته. وفي الوقت ده بتيجي كانغ بثوبها الازرق على الاسد بيمنع الحسد، محدش يلبس من بعدها ازرق تاني. نرجع بقى تاني لمسلسلنا، وهنا كل الموجودين بيستغربوا منها وبتقول لهم تعزايا الخاصه. فبيقول لها جي يونج انت ازاي تجرؤي تيجي هنا كده؟ فبيرد والده وبيهديه وبيقول له انها ضيفه وبيشكرها على انها جات. فبتقول له تهانينا. والله زي ما بقول لك كده، وكانها جايه فرح ابن خالتها. في الوقت ده كانغ بتقول لجي يونج انا عارفه اصلا انك مش زعلان. وهنا بنشوفهم هم بيحطوا التابوت في العربيه وبيمثل ابوه انه بيعيط لدرجه ان ابنه جي يونج بيستغرب. في نفس الوقت ده بقى في الاسم حد من الضباط بيقول لهم ان الحمض النووي اللي كان موجود في العربيه مش لسي يونج، وبالتالي اللي مات ده مش هو، وان الدي ان ايه ده يرجع لمجرم هربان من 10 سنين. فهنا دوم بيقول له انه هيدور عليه. بعدها بنشوف حته كده غامضه وبتقول مفيش داعي، وبنعرف ان ده سي يونج وانه جاي يسلم نفسه. في الوقت ده الكل بيستغرب ما عدا هان، شكله كده يعرف حاجه احنا ما نعرفهاش. وفي الجنازه مساعد الاب بيقول له شكل سي يونج في الاسم يا بص. فهنا الكل بيستغرب. في الوقت ده بقى بنرجع فلاش باك ل4 ايام قبل اليوم ده، وهان بيروح المستشفى علشان يطمن على كانغ من بعد هجوم سي يونج عليها، بس هم بيقولوا له انها مش هنا. بعدها بتبعت له رساله وبيتقابلوا، فبيقول لها انه كان قلقان عليها وانها عملت حاجه كده منها لنفسها، بس قالت تعرفه برضه وانها محتجزه سي يونج لانه معاه ادله عن القاتل جي. وهنا بنشوف سي يونج لما كان في الفندق وكانغ خبطت عليه ورفعت عليه المضرب وبنحسب انها ضربته لكنها كانت بتهوشه بس. وبنشوفهم وهم بيدوروا على سلاح الجريمه لحد ما بتلاقيه اروج وبتساله الفاس ده تبع مين؟ فبيقول لها بتسالي ليه؟ فبترد وبتقول له ده لابوك ولا لاخوك؟ هو انت خايف؟ طب مش عاوز اللي قتل والدك ياخد جزاته؟ انت ممكن تموت زي مامك ماتت بالظبط وانا هساعدك تنتقم لان ابوك واخوك هيموتوك. فبيقول لها بس انا مش بثق فيكي. فبتقول له تيجي نتراهن انهم هيقتلوك. بعدها بيكلم سي يونج اخوه وبيعرفه مكانه وبيبعت له جي يونج اشخاص ياخدوه. فبيلاحظ انهم رايحين من طريق تاني، وبعدها حد بيخنقه بس بيكون واقف ماندو واروج والمساعدين التانيين في نص الطريق لانهم عارفين اللي فيها، وبكده بتكسب كانغ الرهان. وهنا بيتفقوا انهم يحطوا جثه في العربيه على اساس انها بتاعته ويحرقوها علشان يوهموا ابوه واخوه، وفعلا بيعملوا كده. وبيجي هان بس بيقول له انه هنا لانه احد قرايب ضحيه وانه لازم يسلم نفسه. في الوقت ده بقى بنرجع للحاضر وهو بيسلم نفسه ومعاه سلاح الجريمه، وهنا بنشوفهم بيحققوا معاه بس كل ردوده انه مش فاكر حاجه، وبيفتكر كلام كانغ بانها مش هتتكلم عن قتله لكانغ الحقيقيه وانها تساعده ينتقم لوالده. وهنا بنشوفهم في الاسم ودوم بيقول لهم ان جي يونج راشق اشخاص علشان مشروع اعاده التطوير، وبيقول لهم انه معاه دليل على كاميرا الفيديو كانت مسح بس رجعته تاني. بعدها بنشوف جي يونج مع ابوه اللي بيقول له ان سي يونج معاه ادله، فبيرد ابوه بيقول له انه مستحيل. فبيقول له جي يونج روح شوف بنفسك وان احنا شركاء واي حاجه هنكون كلنا سوا. فبيقول لابوه لا انت اللي عملت كده لوحدك، انا مجرد اديت لك اقتراحات بس وانت اللي اخترت الاختيار ده علشان كده لازم تتحمل مسؤوليه اختيارك. في الوقت ده بيضحك جي يونج وبيقول له انت فاكر الكاليوم اللي وقع منك لما هربت من الجحيم؟ انا بقى لقيته. وهنا بتتغير ملامح الاب وبيزعق فيه، فبيقول له فين الكاليوم؟ فبيرد جي يونج وبيقول له لازم ننزل تحت الاول ونتاكد اذا كان الفاس موجود ولا لا. وفعلا بينزلوا وبيقول له الاب ان لسه الشموع بتتحرق، معنى كده مفيش حد جوه، بس بيصر جي يونج انه يدخل يتاكد. وفعلا الاب بيدخل لكنه مش بيلاقي حد ومش بيلاقي الشنطه اللي كان فيها الفاس، وبيفتكر لما شاف كانغ وكانت بتبص له نظرات كلها انتصار، وهنا بيضحك انه اتضحك عليه. بعدها بنشوفه هو بيفتح صندوق وبيكون فيه مراته وبيقول لها هخرجك قريب. بعدها بيخرج الاب وبيعرف جي يونج ان الفاس مش موجوده، فبيتضايق اكتر. فهنا بيهديه الاب وبيقول له بمجرد ما انت تديني الكاليوم انا بعدها ههربك بره البلد. وفي الوقت ده جي يونج بيروح لمكتبه وبيطلع الكاليوم. في نفس الوقت بتكون كانغ بتراقبه من مرايتها. وهنا بنشوف جي يونج راح لابوه البيت، فبيدوا له ابوه جواز سفر مزور وفلوس علشان يسافر
وسافر بره البلد. بعدها جي يونج بيقوم يمشي، فبيقول له الاب فين الكاليوم، فبيسيبه على الترابيزه. ولما الاب بيجي ياخده بيوجه جي يونج مسدسه عليه وبيقول له فاكر لما قلت ان بمجرد موت الانسان هيموت الشخص اللي مستحوذ عليه؟ فبيقول له الاب بس انت مستحيل تقتل ابوك. وبعدها بيضربه بالنار. قتلتك؟ انا اسف. ابوه مين يا عم الحاج؟ اللي قدامك ده قتل 14 شخص وانت حيالله حد مستحوذ على جسم ابوه، انت بتقول ايه يا عمنا؟ بعدها بياخد الكاليوم وبيطلع على المطار، بس بيقابله مشكله في المطار والامن بيضربه وبيضحك. وبعدها بيطلع ان ده ابوه اصلا وانه كان بيوهمه وبيعيشه اللحظات اللي عاوز يعيشها. وبيقول له انا مش هقتلك علشان تقضي باقي حياتك في السجن، لان القتل رحمه ليك وانا مش هعمل كده. وبياخد الكاليوم وبيضحك الضحكه اللي هي وفي اسم الشرطه بيطلع تحليل البصمات اللي على الفاس وبيعرفوا انها الجي يونج. وبكده بيكون هو القاتل المتسلسل جي اللي كان مختفي من 25 سنه وقتل 14 ضحيه. في الوقت ده بيتصل هان على كانغ وبيعرفها ان نتيجه التحليل بتاعه البصمات طلعت لجي يونج. بعدها بتروح للفيلا بتاعته، بس طبعا بيكون جي يونج هرب. وبتدخل وبتلاقي بقع الدم، وهنا بنشوف الاب وقدامه جثه متقطعه وبيحاول يحط الكاليوم فيها، لكن كانغ بتلحقه وبتقول له هو انت بقى انت حاليا قدامك 10 ثواني علشان تعرفني الحقيقه كامله. فبيقول لها احنا من نفس المكان بس بترميه بعيد. وبيقول لها ما عندكيش فضول تعرفي ازاي جي يونج بقى قاتل متسلسل؟ ولما بتعرف عليه السكينه بتاعتها بينطق اسم هان وبيقول لها انه مرتبط بابوه وامه. وبيبدا يحكي لها انه لما نزل على الارض بعد ما هرب الكاليوم وقع منه وشاف جي يونج واللي بيكون الابن الغير شرعي العضو البرلمان، وانه شافه وهو بيهز ابنه لمجرد ان جي يونج كان عاوزه يعترف بيه وانه حب يفرحه انه دخل الجامعه وانه يفتخر بيه، بس الاب اتعامل بعصبيه وغرور. بعدها بيتضايق جي يونج وبيفضل يضرب ابوه لحد ما بيموته. وبيكمل كلامه بان بعدها انا دخلت عليه وعرضت عليه ان ممكن ارجع له كل حاجه تاني وانه يكون الابن الظاهر لكل الناس وصاحب الاملاك والثروه دي بشرط ان ادخل جسم ابوه وينفذ اللي اقول له عليه، وبطلب منه يقتل اشخاص ابرياء علشاني. وهو بسهوله وافق على ده لانه كان طماع وعاوز الثروه والغنى. بعدها دخلت جسم ابوه وبدات سلسله القتل عند جي يونج. وفي يوم دخل بجثه ولبسه كله دم، وام سي يونج شافته وراحت تشتكي منه للاب، لكن طبعا بيكون الاب ده حد تاني مستحوذ عليه وهو اللي مشجعه على كده. وهنا هو بيحبسها وبيعذبها. بعدها بيحاول يستعطفها وبيقول لها ان كل ده يستاهل علشان نعمه الخلود. طب انت مش عاوزه تعيشي مع هان طول العمر؟ وبيبدا يعيشها في اوهامها اللي نفسها تحققها وانها تتجوز هان. بعدها بتشوف ان في مطر وفي صوت بيقول انك السبب، انت اللي صحتيه وانه صحى من الظلام. وبيطلع انه بيقول تعويذه بس مش عارفين لايه. بعدها بيتفتح الصندوق وبتخرج منه ام سي يونج وبتهاجم كانغ. طبعا هتقول لي مش المفروض انها ماتت؟ هقول لك لا، هو طلع انه حافظها وان ده المشروع بتاعه. وهنا بتضربها كانغ لحد ما بتقتلها. في الوقت ده بيروح ياخد الكاليوم وبيحطه في الجسم، لكن بتضربه كانغ وبتوقعه منه وبتقول له انت مش عاوز تتوب؟ فبيقول لها لا ومش ندمان وما تثقيش في بايل. بعدها بتضحك ضحكه سخريه كده وبتقول له طبعا عزيزي المشاهد انت هتفتكر انه مات، لكن لا والله اللي فات ده كله حماده واللي جاي حماده بالسمسم، ركز بقى في اللي جاي. بعدها بيظهر على حقيقته وبتبدا معركه ضرب من اللي قلبك يحبها بينهم. في الاول بتكون كانغ متمكنه، لكن بعد كده بيقدر انه يضربها اكتر، بس بتقدر تاخد منه الكاليوم وبتكون هترميه في البوابه اللي ظهرت، لكن بيقدر انه يلحقه. في الوقت ده بتضربه بخنجرها وبيتسحب جوه البوابه. وفي الوقت ده بنشوف جي يونج وصل للمينا علشان هيهرب وبيقابله حد. بعدها بيركب مركب بس اللي بيسوقها بيقول له انه في مشكله. وبعدها بيظهر هان. بعدها بيضربه لحد ما بيقدر انه يوقعه وبيكون متمكن منه. وبيقول له ان ابن احد الضحايا وان انا استنيتك 25 سنه. فبيقول له جي يونج هو انت الطفل؟ برضه كيم قالت نفس الكلام. في الوقت ده بنرجع فلاش باك لوقت حادث كيم وبنشوفها وهي بتقول له انها استنته 25 سنه وان اصلا اللي كان بيهرب ولابس ماسك ده اخوه سي يونج، وان اللي ضربها بالنار في رجليها كان جي يونج. وفي الوقت ده بياخدوها المستودع وبيضربها لكنها بتقدر تمسك مسدس وبترفعه عليه. ساعتها بيجيب ورا، لكن بيجي سي يونج وبيضربها بالسكينه في كتفها وبيبدا يضربها جي يونج تاني. فبتقول له انت صعبان عليا قوي. في الوقت ده بيرد عليها وبيقول لها انا هخليكي تندمي على كلامك ده. وهنا هي بتكتب اسمه على دراعها وحرفه على الارض، لكن بيلاحظ جي يونج بعدها وبيمسك سلاحه وبيقطع دراعها وبيكون شايف كل ده سي يونج. في الوقت ده بنرجع للحاضر وهو بيقول لهان ان انا في العادي بقتل الشخص وبعد كده بقطعه، لكن مع المحققه انا عملت العكس لان ما كنتش عاوز اظهر لها اي رحمه وقطعتها لما كانت لسه حيه. وهنا بيضربوا هان كتير وبيفتكر كلام كانغ وهي بتقول له انت من حقك تعمل فيه اللي انت عاوزه حتى لو هتقتله، لكن لو مش هتقتله فتاكد ان انا هخليه ياخد العقاب اللي يستحقه فعلا وهجيب لك حقك. في الوقت ده بيفتكر كلام المحققه كيم ان مهمتهم القبض على المجرمين مش قتلهم. في الوقت ده مش بيرضى يموته وبيقبض عليه بالتهم الموجهه ليه. والشرطه بتيجي وبنشوف ان الشخص اللي كان بيسوق المركب ده هو الملاك، وان كانغ طلبت مساعدته قبل ما هان يركب المركب لانها مش هتعرف تكون معاه. وفي الوقت ده بنشوف هان وهو بيحضن كانغ وبيعيط. وتاني يوم في المحكمه الكل بيكون خايف من احكام كانغ لانها بتدي للمجرم براءه. وفي الوقت ده بنشوف سي يونج
يونج في السجن، والظابط بيقول له يجهز لانه الشاهد في قضيه جي يونج. وفي الوقت ده حد بيتهجم عليه وبيضربه بسكينه، وبنرجع تاني لكانغ وبتكون في مكتبها وبتجهز. وفي الوقت ده بيظهر لها بايل وبيقول لها انت كده تقدري توقفي لعب دور القاضي هنا، وعلشان انت لقيت الكاليوم وقتلت زميلك الهربان انا سامحتك على كل اخطائك، بس عندي مهمه اخيره ليكي، انك تطلعي جي يونج براءه وانك تعاقبيه بنفسك وتقتليه والا هسحبك للجحيم تاني. في الوقت ده الكل في قاعه المحكمه بيلاحظ انها اتاخرت، لكن بعد كده بتظهر وبتقول ان مفيش محاكمه النهارده. وهنا الكل بيستغرب وبيتكلموا كده بينهم وبين بعض، وبتكمل كلامها وبتقول ان مفيش محاكمه النهارده بسبب الظروف اللي حصلت للشاهد، قصدها يعني على سي يونج، وان المحاكمه الاولى هتكون بعد يومين. بعدها بيرجع هان للاسم وبيعرف ان سي يونج هيعيش، وبيعرفهم المدير انهم فتشوا بيت جي يونج لكنهم ما لقوش الكاميرا. بعدها بنشوف كانغ قاعد مع جي يونج اللي بيكون بيشرب، ده مش سجن ده يا جدعان ده في اي بي. وفي الوقت ده بيقول لها انت جايه هنا تشوفيني بشرب، وبتقول له ممكن نتكلم على انفراد، وبتساله فين كاميرا الفيديو بتاعه تعذيب والده سي يونج. فبيرد عليها وبيقول لها مالكيش دعوه انت هنا بتعملي ايه بجد، وبتقول له هطلعك براءه. فبيقول لها وايه المقابل، فبترد وبتقول له هتجيب لي اجزاء جسم الضحايا اللي انت قتلتهم. فبيسالها ليه، فبتقول له علشان عاوز اعيش للابد في جسم انسان. فبيرد وبيقول لها انت مثيره للشفقه، انت زيك زيه بالظبط وشكرا، بس لا مش موافق على طلبك. فبتقول له انت حر، انا قدمت لك عرض وانت رفضته. وهنا هو بيوافق. وفي الوقت ده بنشوف كانغ بتقول لهان ان في شرايط فيديو لضحايا لازم تلاقيهم قبل انتهاء المحاكمه. فبيقول لها هان هدور عليهم وهلاقيهم. وفي الوقت ده بيجي يوم المحكمه، فبتساله كانغ انت معترف انك القاتل المتسلسل جي. وهنا هو بيبص لها نظره استغراب، وبيفتكر لما قالت له انه ما يستغربش لما تساله اسئله صعبه بحكم يعني انها بتمثل دورها كقاضيه. فبيرد عليها وبيقول لها انه ما يعرفش هي بتقول ايه. فبتقول له طب انت معترف انك قتلت كيم. بعدها بيبص جي يونج لجوز كيم وبيقول ايوه انا عملت كده. وهنا بيترافع المحامي بتاعه وبيقول له ما ضربهاش بالنار، وان اللي عمل كده اخوه سي يونج وبصماته كانت عليه، وانه اشترى المسدس من 5 سنين. بعدها بيكمل كلامه بان الشاهد لسه ما جاش، فالافضل تقولي حكمك المناسب لانه مش هيجي. وبعد انتظار بتقرر انها تقول، لكن فجاه باب المحكمه بيفتح وبيدخل سي يونج اللي بيعتذر انه اتاخر. وفي الوقت ده بنرجع فلاش باك لما هان راح يزوره في المستشفى علشان يطلب منه يجي المحكمه ويشهد. وفي الاول اعتذر انه مش هيقدر يعمل كده لانه خايف من اخوه، لكن بعد كده بيقرر هان يقنعه. وهنا في المحكمه بيبدا سي يونج يحكي اللي حصل ليله قتل كيم، وانه ضربها بالسكينه في كتفها، وبعدها اخوه استخدم سلاح الفاس وقطع دراعها. فبتساله المحاميه انت ليه ضربتها بالسكينه، فبيرد انه كان خايف ان اخوه يتقبض عليه، وان لو ده حصل فهو برضه هيتقبض عليه. وهنا هو بيعتذر من اهالي الضحايا. بعدها بيساله محامي اخوه جي يونج انت بصماتك كانت على المسدس. فبيرد وبيقول له ان اخوه مسح بصماته وخلاه يمسكه من بعده وشاله معاه. فبيساله المحامي انت قلت ان اخوك الجاني وانه القاتل المتسلسل جي، ايه دليلك على كده؟ فبيقول له ان في يوم والجو كان بيمطر اخوه قتل طفل بس ما قدرش يعمل حاجه لانه كان خايف جدا، وبعدها هرب. طبعا كل ده جي يونج سامع وشايف وبيضحك ولا على باله حاجه لانه مقتنع ان كان هتطلعه براءه. في الوقت ده بيساله المحامي معاك اي دليل؟ فبيقول له انه كان في شرايط فيديو في ديسمبر اللي فات لكن نقلهم اخويا المكان تاني. وبعدها بتطلب كانغ استراحه. وفي الوقت ده بنشوف في الاسم انهم اكتشفوا مكان تبع جي يونج، فبيروحوا يفتشوه وبيلاقوا شرايط الفيديو وبيكون كل شريط مكتوب عليه اسم الضحيه وبتشوفهم كانغ. بعدها في المحكمه بيقف جي يونج وبيعترف انه قتلهم كلهم وانه القاتل المتسلسل جي. فبتقول له كانغ في 19 شريط فيديو و13 ضحيه واخرهم كيم وموجود اهالي الضحايا، هل انت عاوز تقول اي حاجه ليهم؟ في الوقت ده هو بيقول انه اتولد فقير وعارف يعني ايه فقر، وانه يكون محتاج حاجه ومش عارف يجيبها، ولما بقى غني خد قرار انه يريح اي حد فقير، علشان كده ده السبب انه قتلهم، انه ريحهم من الفقر، وان الموضوع كان في الاول صعب لكن بعد ما اتعودت بقى ممتع جدا. وبيوجه كلامه لاهالي الضحايا وبيقول لهم انا مش ندمان، انتوا لازم تشكروني على اللي عملته، انا رحمتهم من الفقر. بعدها المحاميه بتطلب شهاده هان وبتساله ان هو اول واحد شاف جثه كيم وانها كانت قريبه منه. في الوقت ده بيرد هان انه برضه موجود هنا لانه احد قرايب الضحايا وان ابوه وامه ماتوا. فهنا بيعترض محامي جي يونج اللي بتقرر في النهايه تخرجه بره المحكمه، وبيكمل هان شهادته وكلامه وانه من 25 سنه كان راجع من المدرسه ودخل البيت وشاف القاتل، بعدها هرب لاوضته وقفلها وكان هيطلع منها لما القاتل هدده انه هيقتل ابوه وامه واخوه لو ما طلعش، لكن امه بتقول له ما يطلعش. بعدها بيروح يخلص عليها جي يونج. بعدها بيقول هان انه لازم يتعاقب اسوأ عقاب علشان نرتاح احنا اهالي الضحايا من المعاناه اللي احنا فيها بقالنا 25 سنه. وفي الوقت ده بنشوف كانغ بالليل قاعده مع المساعدين بتوعها اللي بيحاولوا يقنعوها تطلع جي يونج براءه وتقتله هي علشان تعيش ويرجعوا كلهم لمكانهم، لكنها بترفض وبتطلب منهم ما يقولوش حاجه لهان. وفي الوقت ده بنشوفها مع هان وبتقول له انه ما يزعلش منها لما تقول الحكم ايا كان اللي هتقوله وقتها. فبيقول لها عادي براحتك لان كده كده قانون القتل الخاص بالقاتل جي اتلغى، فتاكد اني مش زعلان وهكون عادي، وده وعد. وهنا في الجلسه
الجلسه الاخيره من الحكم، وفي مشهد مؤثر الحقيقه للكل بتحكم اخيرا كانغ والاول مره بالاعدام على المتهم. في الوقت ده بيتصدم جي يونج لانها كده ضحكت عليه، وهنا بيفرح الاهالي. وهنا بتخرج كانغ للصحافه وبتقول لهم انها في كل قضاياها كانت بتتكلم بالقانون، وبعدها بتروح لهان اللي بيشكرها وبتحضنه. وهنا بنشوف القاضي بيحكم على سيونج ب 15 سنه سجن، ولما بيخرج بتكون كانغ مستنيه بره وبيجري وبيديلها ورقه وبيقول لها انه في الخزنه بتاعته. وفي الوقت ده بتتكلم الاخبار كلها عن جي يونج وانه اتحكم عليه بالاعدام عكس كل التوقعات. وهنا بنشوف رئيس كانغ في المحكمه بيجي له اتصال من حد مهم بانه ازاي وافق على ان جي يونج ياخد اعدام، وان ده عكس اللي قال له عليه. في الوقت ده هو بيزعق فيه وبيقول له انه قاضي ويعمل اللي هو عايزه. وهنا بنشوف زميله كانغ في المحكمه وبتعرفها ان رئيسهم كان بيتراشى دايما علشان يحكموا باحكام تانية وانه اتشال من منصبه. في الوقت ده بنشوف كانغ بتدي ورقه لجانج والده الطفل اللي اتقتل واحد ضحايا جي يونج، وبيكون سي يونج هو اللي كاتبها. لو تفتكر عزيزي المشاهد ان سي يونج وهو خارج من المحكمه كانت كانغ مستنياه وادالها ورقه فيها رقم خزنه، وبيتكلم سي يونج انه في سنه 1999 وانه لسه فاكر التاريخ ده كويس، كان بيراقب اخوه جي يونج علشان يعرف بيعمل ايه. وفي الوقت ده بيكتشف جثه طفل قاصر وان الطفل وقع من ايده شنطه وبياخدها لانه مكتوب فيها كلام لامه، وفضل محتفظ بيها ومش عارف يديها له لانه خايف جدا من اخوه. في الوقت ده بتفتح جانج الشنطه وبتلاقي جواب من ابنها وبيقول لها ان الكريم ده هيخلي ايديها رطبه لان ايديها خشنه بسبب شغلها، وانه هياخد باله من اخته وهيكبر بسرعه. وللاسف بتعيط جانج ميون في مشهد مؤثر جدا كده الحقيقه. وفي الوقت ده بنشوف سي يونج وانه انتحر بانه شنق نفسه. وهنا بيجي كتاب لجي يونج في السجن وبيكون في ورقه في غلاف الكتاب مرسوم فيها مخطوط لممر السجن، وبنفهم ان ده علشان يهرب. وهنا هو بيحفظ الخريطه وبعدها بيبلع الورقه وبيطلب من الحارس بتاع زنزانته ان اخوه توفى وعاوز يروح الجنازه، وده مباح عندهم عادي. وفي الوقت ده بنشوف ماندو وهو بيقنع كانغ انها ما تموتش وتعمل اللي امرها بيه بايل. وبعدها بنشوف حد من نفس قبيله كانغ بيقولوا انه هنا علشان ينفذ اوامر بايل، فبتطلب منه شويه وقت. بعدها بنشوفها بتودع هان فبيقول لها كل ده علشان هتنتقلي، ما انا هاجي ازورك. وهنا هي بتعتذر منه وبتقول له انت نقطه ضعف الوحيده، وبتعترف له انها بتحبه. وهنا بيرد هان انه بيحبها هو كمان وبتحضنه وبعدها بتمشي. وفي الجنازه بيتاخر جي يونج جوه وحد من العساكر بيستغيبه فبيدخل يشوف فبيلاقيه هرب. بعدها بنشوف كانغ في الغابه وبيظهر لها نفس الشخص اللي من قبيلتها وبيقول لها انه بينفذ اوامر بايل. وهنا بنشوف اروش بتروح لهان في اسم الشرطه وبتعرفه ان كانغ هتموت ولازم تروح تلحقها وبتعرفه المكان. في الوقت ده بيجري هان بسرعه على امل انه يلحقها، وبنشوف الشخص اللي تبع بايل بيقتل كانغ وبيوصل هان للمكان لكن للاسف بيلاقيها اتقتلت. وفي الوقت ده بنشوف نور ابيض جامد ظاهر من السماء. بعدها بنشوف هان رايح جنازه في الاول مش بنكون عارفين هي جنازه مين، وبيقابل ماندو اللي بيكون باين عليه الحزن والصدمه. طبعا عزيزي المشاهد انت بتقول انها جنازه كانغ لكن بيظهر انها جنازه الست اللي بيكون الملاك واخد شكلها، وبتكون واقفه جنب وبتسال عن القضيه كانغ. وفي الوقت ده بنرجع فلاش باك لما شافها مقتوله واخدها على المستشفى والدكاتره بيحاولوا ينقذوها لكن قلبها بيقف، وبيعلنوا توقيت وفاتها يوم 21/9 سنه 24. بعدها بيدخل لها هان وبيعيط فبتنزل دموعها على وشها وجهاز القلب بيشتغل تاني. وهنا بنعرف انها رجعت للحياه مره تانيه. وهنا بنعرف انها لما ماتت وروحها طلعت للجحيم قابلها بايل واتكلم معاها وانه هيعذبها وبيقول لها انت جاهزه تدفعي الثمن، انت عصيتي اوامري علشان كده خسرتي كل حقوقك، انت كنت هتبقي الوريث هنا. فبترد عليه وبتقول له انا حكمت بضميري لان في الاول والاخر انا قاضي ومش ندمانه. فبيقول لها ورا الباب ده الموت الابدي تمن اختيارك. ولما كانت هتمشي بيظهر فجاه الملاك وبيتخض بايل وبيقول له انه موجود هنا علشان جوستينا وانها عملت كده وضحت بحياتها علشان الابرياء ولذلك هي هترجع للحياه مره تانيه. في الوقت ده بنعرف ان الست العجوزه ضحت بحياتها علشان هي تعيش، وبتقول لها الست انها لازم ترجع علشان لسه في حاجات ما خلصتش، وبتحط ايدها على مكان جرح كانغ وبيخف. وفي الوقت ده كانغ بتقول لها بزعل احنا كده مش هنشوف بعض تاني. في الوقت ده بنرجع للحاضر وكانغ بتفوق وهان بيقول لها خلي بالك انت لسه عامله عمليه خطيره من شويه، فبتقول له انا كويسه حتى بص مفيش جرح. وفي الوقت ده هان بيتكسف ابننا مؤدب برضه. وهنا بيجي اتصال لهان بيعرفوا ان جي يونج هرب. وفي الوقت ده بنشوف المحامي بيروح لجي يونج وبيديله جواز سفر مزور وفلوس. فبيساله جي يونج حد يعرف انك بتساعدني؟ فبيقول له لا مفيش غير الراجل اللي زور جواز السفر مش اكتر. فبيقول له جي يونج كويس وبيقول له ممكن استخدم تليفونك للحظه؟ فبيقول له ماشي. وبعدها بيضربوا جي يونج على دماغه اكتر من مره لحد ما بيموت. بعدها بنشوف هان وهو بيحاول يوقف كانغ وبيقول لها انت هتقتلي جي يونج؟ فبترد تقول له انت هتوقفني؟ فبيقول لها فاكره لما سبت لي قرار اذا كان يتقبض على جي يونج ولا موته؟ انا
كمان هسيب لك القرار ده، وانا ظابط هحاول اتتبع تحركاته واعرفك هو فين. فبتقول له ما تقلقش الموضوع هينتهي قبل كده كمان. وهنا بتكون كانغ بتراقب جي يونج في المرايه، وبيجي له اتصال من واحده بتقول له ان في مشكله في جواز السفر وهتاكد عليه بكره. وفي الوقت ده بيتضايق جي يونج، وبتطلع الواحده دي ماندو ومتنكر صوتها علشان يخدعه. وهنا بيرجع جي يونج البيت المزرعه، وبتكون مستنياه هناك كانغ، فبيشوفها وبيقول لها انت خضتيني. وهنا بياخد صخره وبيحاول يضربها بيها، لكنها بتقدر توقفه وبتضربه. فبتقول له انت اعترفت انك قتلتهم لكن مش ندمان، هل انت تبت عن افعالك؟ فبيضحك وبيقول لها توبت ايه؟ فبتمسكه وبتقول له دلوقتي انا هاخدك للعالم بتاعي وهخليك تحس نفس اللي حسه ضحاياك، وان الموضوع هيكون زي انك بتحلم بالظبط. بعدها بيظهر جي يونج وهو في غابه، وبيقول لها انا فين وايه المكان ده؟ فبتقول له انت استمتعت بالصيد بضحاياك، علشان كده انا هصطادك دلوقتي، اصل انت وحش مفترس فلازم نصطادك، هنعمل ايه يعني غير كده؟ وبتكون ماسكه البندقيه وبتقول له انا لو اصطادتك بده هيبقى الموضوع ممل قوي. وهنا هي بتختار سلاح تاني وبتقول له عندك 10 ثواني علشان تهرب. وهنا هي بتبدا تعد فبيهرب، وبتسدد عليه كذا واحده كده في الاول بس مش بتيجي عليه طبعا علشان تخوفه. بعد كده بتسدد ضربات على دراعه وظهره ورجليه زي ما انت شايف كده عز المشاهد، بيتدشمل على الاخر. بعد كده بتمسك في رجله مصيده وبيصرخ، فبتيجي عليه كانغ وبتسدد ضربه في قلبه فبتقتله. انت فاكر ان المعاناه هتخلص على كده؟ ده احنا بنسخن للي جاي. في الوقت ده هو بيفوق وبيلاقي نفسه في مكان فيه نار كتيره وعاليه، وبتكون موجوده كانغ اللي بتقول له اهلا بيك في الجحيم. بعدها بتدخل عليه والده وبتقول له اخيرا جه وقت لم شم الاب البارد. وبتكمل كلامها وبتقول له بطل صراخ، انا كلمتك علشان اديلك هديه وانت وثقت فيه لكنه خانك وانت في الجحيم وهو عايش حياته ولا على باله. وهنا هي بترمي لهم سيفين علشان يقتلوا بعض، وبتقول لهم اللي هيقتل التاني الاول هيكسب. فبيقول جي يونج خلي بالك يا ابي علشان انت ممكن تكون ضحيه دلوقتي. فهنا بيمسك الاب سيفه وبيقول له بس انا مش ابوك، وبيبداوا يتبارزوا. وهنا هو بيكتشف اللي قدامه ده الشخص اللي عنده قوه خارقه وتلبس جسم والده، وبيقدر يفوز الشخص ده بعد ما بيقتله بالسيف وبيقطع رقبته. بعدها بتقول له كانغ ان لسه في مكان اخير لازم تروحوا الاول. في الوقت ده بيفوق جي يونج فبيلاقي نفسه في بيت هان، وبيمسك مقص وبتظهر هان اللي بتكون ماسكه نفس سلاحه اللي بيستخدمه مع ضحاياه، وبتقول له انت فاكر ده بيت هان، وبيضحك بسخريه. وهنا بيروح يضربها لكنها بتسبقه وبتقطع ايده، وبتقول له انت قطعت اطراف اهل هان علشان كده قطعت ايدك، وانت قتلت اعز الناس لاكتر شخص انا بحبه، زوجين شابين وطفلهم الصغير. في الوقت ده هو بيصرخ من وجع ايده وبيقول لها انهم ولا حاجه وانا خلصتهم من الفقر، انا حلت لهم مشكلتهم، ده حتى الدوله ما تعرفش تعمل كده. فبتقول له ايه ده انت متبقي ايدك التانيه ورجلك؟ طب نبدا بايه؟ فبيقول لها انا اسف ما اقصدش اللي قلته. وهنا هي بتهجم عليه وبتضربه. في الوقت ده هو بيفوق مخضوض وبيدور على ايده وبيلاقي نفسه في بيت المزرعه، وهي بتقول له غير لبسك. وبعد ما بيغير بيقول لها انا عملت اللي قلت لي عليه، اعمل ايه تاني؟ بتقول له كويس خلينا نضرب بقى. وبتبدا تضربه لدرجه ان وشه بيتشلفط وكانه في الخلاط. بعدها بتمسك رجله وبتكسرها وبتدوس على راسه، فبيقول لها كده كفايه، بس بتضربه برضه وبيقول لها كفايه بقى اكل له ضرب كده في الشتيمه. فبتقول له اعتذر من الضحايا ليهم ولعيلتهم. بعدها بيعتذر وبتقول له ان الاعتذار ده مش موجود في الجحيم اللي انت هتشوفه، فجهز نفسك ليه كويس. في الوقت ده بتمسك خنجرها وبتقتله وبعدها بتوسمه. وتاني يوم الصبح بتكتشف الشرطه ان جي يونج مشنوق في شجره وموجود 14 تابوت، وكل تابوت مكتوب عليه اسم الضحيه. وفي الوقت ده بنشوف هان مع كانغ قدام العربيه بتاعته، وبيقول لها انت كنت قلت انك هترجعي للجحيم تاني بعد ما تخلصي مهمتك، ينفع ما ترجعيش او خلينا نروح سوا؟ في الوقت ده هي بترد عليه وبتقول له لا مش هروح، مش في الوقت الحالي، انا بس اخدت اجازه 3 سنين. وبتفتكر كلامها مع بايل وهو بيقول لها انها هتفضل ورثته، وهي بتطلب منه معروف وانه يسيبها هنا فتره وبعدها هتروح تاني وتعمل اللي هو عاوزه. بعدها بتقول له مش عاوزين نفكر في اي حاجه تاني وخلينا نبني ذكريات مع بعض وملناش دعوه بيهم بقى يا مهي. وفي الوقت ده بنشوف كانغ وهي بتجهز حاجاتها لانها تنتقل بمحكمه تانيه، وبتكون المساعده بتاعتها حزينه وبتودعها. وبتشوف زمايلها القضاه اللي كانوا زي توم وجيري وكانوا معاها طول الوقت، وهم بيزعلوا انها هتمشي بعد ما اتعودوا عليها. وفي الوقت ده بيتمنوا لها السعاده. وبعد مرور 2 سنين بنشوف كانغ في المحكمه وهي بتحاول تفض مشكله بين 2 ستات. في الوقت ده هي بتزهق وبتشرب الكولا بتاعتها، وبتقابل هان اللي بيقول لها ما فاضلش غير سنه، فبتقول له اسفه هطلب اجازه تانيه. وفي الوقت ده بيكونوا في لحظه سعيده جدا يتمناها اي حد، لكن ازاي خدمه الوطن تنادي كانغ بشكل مفاجئ كده، وبتقول له انها انتقلت مره تانيه لمحكمه سيول، فبيفرح جدا لانها هتكون معاه كده. وهنا بنشوف ان عيله كل ضحيه من ضحايا القضايا اللي مسكتها كانغ بداوا يعيشوا حياتهم وبتعوضهم كانغ بنفسها. وهنا بنشوف كانغ وهان قاعدين مع جيرانهم في الحي وبيحتفلوا برجوعها وبيشربوا، بعدها بيقضوا وقت لطيف مع بعض. وفي الوقت ده بتكون كانغ في مكتبها القديم بعد ما رجعت لمحكمه سيول، وبيظهر لها بايل وبيقول لها عدى 2 سنين، فبتقول له لسه ليا سنه هنا قبل ما ارجع تاني. فبيقول لها انت مبسوطه بلعب دور القاضي؟ فبتقول له ممتع جدا. فبيرد وبيقول لها في حاجه تانية اكتر متعه، ان البوس قدم لك عرض في سنتك الاخيره
كبيره، وانك لو قتلت 10 مذنبين وبعتهم للجحيم هيسمح لك انك تعيشي كانسان، وانا اتمنى انك ترفضي لانك ما زلت دراع اليمين. في الوقت ده هو بيمشي وبيقول لها خدي قرارك بسرعه. وفي الوقت ده بنشوف هان في اسم الشرطه وبتبعت له كان رساله انها عاوزه تتكلم معاه في موضوع مهم. بعدها بيخرجوا وبتقول له انها عندها فرصه تعيش معاه لبقيه حياتها بس تقتل 10 اشخاص في السنه، وبتقول له انها مش خايفه لانها كده كده مش هيتقبض عليها. فبيقول لها هان طب ايه اللي مضايق؟ فبتقول له اننا نقول نفس الكلام المكرر والضحايا وعيلتهم هيزعلوا تاني زي ما حصل قبل كده، وده مش بيعمله القاضي. فبيرد هان وبيقول لها انا واثق في اختياراتك. وهنا بنشوف كانغ بتحكم في قضيه وبيكون اهل الضحيه بيعيطوا، وبيرد المجرم وبيقول لكانغ هي المحكمه دي هتخلص امتى بقى؟ لان عندي ميعاد شرب. والله قال لها كده بالظبط اللي هو انا عندي كيف. فبترد كانغ وبتقول له انت بتتكلم كده ليه وانت مذنب وكنت بتطارد الضحيه وهي عندها جروح شديده دلوقتي في المستشفى بسببك. فبيرد ببرود وبيقول لها انها طالما لسه عايشه فده المهم. في الوقت ده بتستغرب كانغ فبيقول لها انها لسه عايشه حاليا، يعني كلامه في نيه انه يقتلها بعدين، وبيضحك بسخريه كده وتكبر. وفي الوقت ده ام الضحيه بتبكي فبتتعصب كانغ وبتقول جملتها الشهيره اللي اتعودنا عليها وهي انها هتنهي المحاكمه اليوم ده. وهنا عز المشاهد بنفهم انها هتبدا السنه دي بقتل 10 اشخاص زي ما عملت قبل كده، وان ريما رجعت لعادتها القديمه من جديد. ولما بتخرج بنشوف شويه طلبه واقفين قدام تمثال وبيكونوا عاوزين يفهموا حاجه معينه. في الوقت ده بتنادي المدرسه على كانغ علشان هي اكتر حد ينفع يشرح ويفهمهم ده. فبتقول لهم بيني وبينكم انا عندي قدره خارقه، وبتبدا كده تخوفهم. فبيرد عليها طفل ازاي وانت جميله كده؟ فبتقول له خلاص اوكي، ها انتم عاوزين تعرفوا ايه بقى؟ وبتسالها طفله هل انت قاضيه كويسه ولا وحشه؟ فبتقول لهم انا قاضيه من الجحيم. وهنا عز المشاهد انت كده معتقد ان رحله كانغ في البحث عن مجرمين ومذنبين انتهت؟ بالعكس دي هتبدا رحله جديده لمده سنه هتقابل فيها تحديات. هل يا ترى هتكون قد التحديات؟ وايه يا ترى نوع المجرمين والقضايا اللي هتقابلها؟ وهل هتقابل حد من زمايلها على الارض؟ احب اعرف رايك عز المشاهد في الكومنتات وتوقعاتك للي جاي. عاوزين نلخص مسلسلات ايه تاني؟ السلام عليكم.